لين 50 متر الاخيره. نعم. ما راح يحسم الا في 50 متر نعم. الاخيره. ابو ذيب. والله ما ازيد على كلام ابو راشد شيء، هذول كل ابوهن في رصيدهن السبق والسيايير. وانا رحت مع ماجوب سيارتين في رصيده سيارتين ومتعب بشكل خطوره بعد. متعب عند بخيت بن حمد. نعم. وماجوب كان تيمها الظاهر 5 و57. زين قوي تيمه. 57 57 بعد. مناصي 5 و57 يعني منافسه بينهم. وماجوب متعب وبن قريع داخل باثنين. متعب والاسد. متعب قد جاب 4 و18 من 3. 4 و18 من 3. فالقعدان هذه كلها قويه. وبن قريع بعد من المضمرين اللي ما راح يدخل له بقعودين سباق الا ان عنده تخطيط للشوط هذا. ونقول الله يوفقه اخواننا المشاركين كلهم. حاضره بقعدان اثنين. السيريه بسيف البدو عنده سبق بعد والقفاي. عندك قعود بالرايح بعد غازي وبن جهويل مع الألمع. نعم اللامع او اللامع. كل الاسماء قويه. ايضا نعم غازي مع ابن بريس. الشوط هذا صعب التكهن فيه يا سالم. والله صعب، والاسماء كلها اللي موجوده قويه، والشعارات ايضا اللي تتواجد في مسار هذا الشوط قويه. ولكن الابرز فيما يخص الترشيحات موجوب عنده سيارتين، وناصي عنده سيارتين وتوقيتهم متقارب 5 و57 5 و57. وفالهم التوفيق باذن الله. الشوط هذا بيكون التيم الاميز عنده في الفتره المسائيه القعدان اللي هو الشوط هذا. اي وهو دائما يكون القعدان تيمها اقوى من البكار بالذات في السن الصغير. طيب خلونا ننتقل الى اشواط الانتاج والشلفه الفضيه. شوط الانتاج ايضا شوط قوي، قائمه باسماء الهجن المشاركه في مسار هذا الشوط. القائمه مش جاهزه يا شباب؟ طيب إذا مشاهدينا الكرام 16 اسم في هذه القائمة في ترشيحات مع شروة، وهي الأبرز هي والزعيمة. الزعيمة عند منصور بن سعيد بن ناصر بن دلهم الهاجري، وشروة عند ناصر بن عبد الهادي بن صالح الجفران المري. فالهم التوفيق بإذن الله. وهناك أيضا ترشيح من صالح الدعبة على شيء، وترشيح أيضا من راشد السعدي على زيارة، وفالهم التوفيق. رشحت شروة أبو ذيب. شروة طال عمرك سابق وعندها نقاط سبق وعندها نهاية قوية، ولا انهضم حق البكار الباقية اللي منهن شيء ومطره والزعيمة وترف المكسور ومذهلة السيلية. يمكنها بعد من البكار اللي منتقله ملكيتها عند السيلية. هذا انتاج. الانتاج اي صح الانتاج. انا رحت مذهله حشارة القمراء، شفوف عند الشراب، وريحانه عند سعيد وسام الفهيده. فالبكار اللي هنا اقل يمكن اميز اللي نميز البكار بشروه والزعيمه. الزعيمه عندها افضل تيم وعندها سبق والعصا في البطان اللي هي الزعيمه. اي نعم. ومطرح عندها منافسات قويه. وصيفه الشوط الرئيسي مطرح ثانيه في الشوط الرئيسي. ما شاء الله عليها. يمكن انا لو بحط علامه في الشوط هذا على مطره وعلى شروه وعلى الزعيمه. مطره وزياره بن شعيل وبن شعيل عنده زياره 3 أسماء سابق زياره. اي نعم. فالهم التوفيق باذن الله. صالح مثل ما ذكر اخوي غانم ابرز الاسماء اختصر لك اياها كلها البكار كفو للشوط هذا، لكن ابرز الاسماء عندك مطرح بكره ابو صرعه، وشي بكره بن هامله، وعندك ريحانه بكره بن قطامي. بكره اتوقع يكون لها منافسه قويه اللي هي ريحانه بكره بن قطامي. عندك سعيد بن سالم. اي نعم. عندك على الهراكض بعد شفوف بكره الشراب. عندك زياره بكره بن شعيل سابقه في البصير الشوط الاول وعندها منافسات قويه. عندك ترف
مكسور سابقه في احد المحليات ونهايتها طيبه. عندك الزعيمه مسجل افضل توقيت في الفترتين. كم؟ كاسره 5 وكم؟ والله 57 او 56، وهي من الابكار اللي عصاف البطان. اي نعم، هي من الابكار اللي مثلت المنتخب القطري في بطوله الخليج. ما شاء الله. والتحميل هذا بعد ينفع، اذا ما خلى التحميل بيكون لها منافسه قويه البكره هذه. ويمكن انه يفيدها زياده. هذه مربط السبعه، ان شاء الله انها تكون حاضره. ما شفناها في المشهد في الكويت، لكن التحميل لا، التحميل يسر ما يضر. التحميل يسر ما يضر. يضر. نعم، التهويه المطيه لمنها راحت من ديرتها لديره ثانيه، اذا ما جاها عرض صحي، اذا يعني حملت وجات. لا بس كيف يعني كيف يفيدها ما يضرها؟ يفيدها نعم. تحميل التهويه الحلال الحين العرب يشلون حلالهم ويودونها يظهرونها من منطقته لمنطقه ثانيه ويردونه. تحميل البسيط. صحيح كلام غانم صحيح اذا كان على سيارات، لكن البواخر تكون معرضه للخله. انا اقول لك اذا ما اعترضها عرض صحي في الباخره، من جات من الباخره ما جاها حراره، ما جاها شيء من العوارض الصحيه، يسرها ما يضر. طبعا نشوف الاستعداد لانطلاقه اشواط الفتره المسائيه، وخلونا ايضا ناخذ قائمه باسماء الهجن المشاركه في الشوط الاخير. شوط الخنجر الفضي، شوط الحقائق القعدان، شوط الانتاج. اعطونا القائمه. إذن 12 اسم في هذه القائمة، وصالح الدعبة يقول الأبرز 5 قعدان. نعم. وش هي عندك القعدان الخمس؟ الشامخ قعود، هو الترشيح الأبرز مع سهم. اي نعم. عندك الشامخ قعود بن عمارة، قعود خطير جدا الليلة، صاحب الشامخ. اي نعم. ممتاز. عندك العدملي قعود الشراب. العدملي. عندك سهم هدن السيلية. سهم. عندك معزم قعود العطية، وبغداد قعود بن سفران. وبغداد قعود بن سفران. إذن 12 اسم عندي في القائمة، حدد 5. صالح الدعبة هي الأقوى: الشامخ، العدملي، سهم، وبغداد، وكذلك معزم. فالهم التوفيق بإذن الله. سهم وش إنجازاته؟ سهم صاحب أفضل توقيت وعصاه في البطان. بغداد صاحب شوطين رئيسيين محليا بغداد. اي نعم. العدملي كذلك صاحب نقطة في أشواط الإنتاج ونهايته قوية. عندك الشامخ سابق في أحد المحليات ونهايته طيبة، وقعود داخلها رعية مثل الليلة. عندك معزم قعود بن عطية بعد كذلك سابق في أحد المحليات ونهايته طيبة. فأتوقع أن هذه أبرز الأسماء. أبرز الأسماء. نعم. شلون طبيعة ركض السهم؟ السهم يقوم في نص الحلال وعقب يندفع، تكون نهايته قوية. تكون نهايته قوية. أبو ذيب أتوقع أن المنافسة تكون بينه وبين بغداد. بينه وبين بغداد. نعم. ما أزيد على كلام أبو راشد. القعدان كلها سباق، ويمكن القعدان اللي ما أشرنا لها أنها تكون راعية. هو ما أشار لها، أنت أكيد إنك أشرت لها. لا فيه قعدان ما قلنا، أنا وياه واحد الحين. أنا أقول لك ما أزيد على كلام، يعني إني متفق معه. على 5 أسماء. على 5 أسماء. وهنا اسم قديم اللي هو كلاس عند بن مقارح، يمكنه يبي يعيد الماضي الجميل. كلاس. اي كلاس على ماضي كلاسه وكلاس قدام. فاله التوفيق باذن الله. طيب لكن تتفق معه مع ال5 اسماء؟ اتفق معه مع ال5 اسماء، والاسماء اللي موجوده هلها ما قدمها اللي ما عد اللي غير ال5 احتمالهم كبير جدا. لكن انتم عدتوهم بناء على انجازات؟ نعدهم بناء على الانجازات اللي احنا نعرف. بعض الانجازات احنا على ما قال محمد الشمس نشاركه على الاشواط كل ابوها نعرفها، صح ولا لا؟ فيه بعضها عنده انجاز احنا ما ندري به، اللي في الاشواط اللي مخره ولا في الاشواط مثل ويش؟ ما ادري والله، حتى لو اني داري كان علمتك، لكني ما المشكله ماني بداري. لكن اللي احنا شفناها وظهرت بالصوره، بعضها يمكن انه جاي ثاني ما دروا في العرب وجاي ثالث، ويمكن يكون عنده حسم الشوط ذا. نعم. إذا 5 أسماء. التوقيت الزمني في شوط الإنتاج الحقائق البكار كم توقع يا صالح؟ أتوقع إذا ما هو ب6 قريب من 6.
بيكسر الست لكن شيء بسيط اذا ما كان ست. بعد بيكسر الست، هو اكيد انه بيكسرها. اي نعم، لكن عندك الشوط القعدان الشوط المفتوح اتوقع انه بيكون افضل توقيت في الفتره المسائيه. كم توقع؟ اتوقع انه يعني ما دام ان الشوط الرئيسي 54 55 فتوقعت الشوط هذا بيكون على 53 54. طيب ما فرقت. اي ولكن هو بيكون الاميز، القعدان كلها قوى. احنا دائما نعرف انها الاميز. لا الست مكسوره ما فيها كلام. والاشواط الابكار اللي في الانتاج الله العالم من 55 ل 54. اي الانتاج 55 ل 54 يعني ذي حلوتها. نعم. شوط القعدان المفتوح فيه نوعيات كثيره، الهواء راكد ما به مستواها واحد، في كلها منافسه يعني من اتوقع من الكيلو ونص الاخيره. من الكيلو ونص الاخير. اي نعم. اللي هو اي شوط هذا؟ اللي هو الشوط القعدان مفتوح. شوط القعدان المفتوح. اسباق ومستواها واحد. مستواها واحد، راح يكون جر الشوط. اكيد بيكون فيه جر. ما في هداوه الشوط هذا. ولا راح احد يهدي. ما راح احد يخلونه يروح ويدبر على كيفه. طيب اللي داخل بواحده واللي داخل بثنتين؟ اللي داخل بواحده واللي داخل بثنتين بيتساوون. بس اللي داخل بيتساوون. لا بس اللي داخل بواحده ما يقدر يجر. الشطه بتغدي واحده. هو انت ما انت بجاره. هم متمنى انه يغدي زريق للشوط. يغدي ينشيشت لهم ينشونه قعوده ولا باكرته. لكن العرب ما هم رايحين مسهاله. احنا حشوان سباق والمسافه 4 كيلو. هي من الثمانية هي. أكيد أنها بغادي يجرب من بدايته. ايش تقول يا صالح؟ التبصار قليل. أقول راعي الواحد ده ما هو برايح علشان يضغط على الشوط، رايح عشان يدور للسبق. طيب أنا أتكلم ولا هو براقد إنه خلاف العرب. اللي بيدخل بثنتين بيجر الشوط. لا مو الشوط بروحه، شوط القعدان ذا بروحه جر مرة من تحت ستار. ما هو ايش معنى القعدان؟ لأنها أنت مركز على القعدان يا لأنها طال عمرك صالح. عندك 7 قعدان مستواها متقارب. 7 قعدان مستواها مو مثل شوط البكار ولا مثل شوط الاشواط الانتاج. شوط القعدان ذا نخبه القعدان كلها اجتمعت في الشوط ذا، اللي في رصيده موترين واللي في رصيده موتر واللي عندنا متعب سياره، موجوب سيارتين، عندك ناصي سيارتين، ضيم، عندك ضيم سياره ووصيف. الشوط الرئيسي شوط رمز. نعم. الشوط الفترة المسائية تسعيدة ما كان في الرمز. أنا بقول شغلة مثل أنتم تقولون مثل السيلية ولا بنقريع يمكن هم اللي داخلين باسمين. ما هم جايبين الاثنين ذول كل واحدة منها زريق. لا مدخلين الاثنين قعدان. مثل أنا أخصرك على بنقريع انهم مدخلين الاثنين يبي اي واحد منهن ياخذ الرمز. ما هو ما في عندك ورقه يحرقها. ما هم وهجن السيليه وهجن السيليه كذلك ما هم محرقين ورقه على الحشوان قدام. كل ابوها مدخلينها يسايرونها مساير سبق. لا طيب وانا ليش ما خدم الشوط؟ لا ماني خادم من الشوط، انا خادم غيري. انا برمز الشوط بغادي يجرب من بدايته. ما هو رايح يضرب على القعدان اللي قدام والقعدان اللي خلافه شو بيسوي بها؟ لا لكن انا اصلا معي واحده وهذا عنده اثنتين. لا بيجر بيستهلك. لا ما هم بحرك معه. ما هم مستهلك. خاف يروح زريق وياخذ الشوط. لا ما هم مستهلك. هو كل ابوهم بيخاد منه وكل ابوهم مروح. ما فيه من القعدان ذولي شيء رايح زريق. القعدان ذي رايحه تاخذ رمز تنافس على الرمز. الشوط يا سالم شوط القعدان اي واحد من القعدان ذي بيتقدم هم مخليه عربي بعد. بيكون كلهم على مقربه منه لان اي واحد منها بيفرق المسافه. بغادي خطير. يكون خطير على الشوط. طبعا هذه ملامح رقم 12 المرشحه يوفقها ان شاء الله لانتزاع الشوط المفتوح في التحضير الآن، والجميع يستعد لانطلاقة أشواط الفترة المسائية. هذه عند راشد بن علي بن راشد بن كهخان النابت. نقول فاله التوفيق بإذن الله من خلال هذه المشاركة. واللي مرشح مع ملامح أيضا بها وكذلك وهل وأيضا جلد، فالهم التوفيق بإذن الله من خلال انطلاقة هذا الشوط والتحضيرات والاستعداد للانطلاق. هذه بها أيضا المرشحة الثانية. شكرا لمخرجنا العزيز وكذلك منتجنا اللي يوصل لنا المعلومات من أرضية الميدان. هذه رقم بها، هذه رقمها 2 بها، وهي المرشحة الأبرز أيضا مع ملامح. هذه باكات من سفران اللي في جنبها رقم 3. رقم 3 نعم رقم 3 اللي هي شهلة. قوية وترشح.
اللي هي الشهلة. نعم. فله التوفيق بإذن الله. المنافسة على أشدها في مسار هذه الأشواط مشاهدينا ومستمعينا الكرام، وتوقع أن بدأنا نستعد لانطلاقة أشواط الفترة المسائية من أرضية الميدان. هذه مجرد ترشيحات وتوقعات، ولكن الفيصل هو المضمار، فلهم التوفيق بإذن الله. ننتقل معا لنتابع انطلاقة أشواط الفترة المسائية وكذلك الأشواط المرتقبة، أشواط الرموز. الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله مساءكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. نحييكم في ثاني أيام مهرجان المؤسس الكبير، هذا المهرجان السنوي الذي ارتقبناه من الموسم الماضي، وكذلك ملاك الهجن في الخليج، ملاك الذلل، ملاك الأصايل، من أتوا للمشاركة في هذا المهرجان الكبير، حيث تستمر فعاليات هذا المهرجان في هذا اليوم الأحد الأول من شهر ديسمبر من عام 2019، الفترة المسائية، والموعد مع إقامة 22 شوط لسن الحقائق. أول 4 أشواط أشواط رموز خصصت للأشواط المفتوحة شوطين وشوطين لأشواط رموز الإنتاج. هذا هو الشوط الأول الرئيسي المفتوح، شوط الشلفة الفضية لسن الحقائق من مسافة 4 كيلومترات، يستعد للانطلاقة بمشاركة واسعة من أسماء وملاك لهم باع طويل في هذا المجال. تشارك في هذا الشوط 13 بكرة طمعا وهدفا لاختطاف الرمز المفتوح في هذا المساء: اسباير، بها، شهلة، فوق، مراسيل، وهل، الشعلة، قوانين، مناهل، ملامح، جلد، غزوين، والذيبة تشارك أيضا في هذا الشوط المفتوح. ما هي إلا لحظات مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، وينطلق هذا الشوط الأول الرئيسي، شوط الشلفة الفضية للحقائق البكار في هذا اليوم التاريخي للفائزين، للمشاركين ملاك الحقائق، حيث ستظهر الحقائق بعد قليل. مشاهدينا الأعزاء، نرحب بالمتابعين الأعزاء عبر قنوات التلفزة، قناة الريان الفضائية، قنوات الدوري والكاس، تلفزيون قطر، موقع الأبرقة لسباقات الهجن. مرحبا بالمشاهدين الأعزاء في الوطن العربي الكبير وفي كل مكان. وهكذا مشاهدينا الأعزاء، بسم الله وعلى بركة الله، يعطى هذا الشوط إشارة البدء والانطلاق. ينطلق شوط
شوط الشلفة، يا الشلفة الفضية، يا هي شلفة. تنطلق الأسماء وتنطلق المشاعر، حيث تحترق الأعصاب، أعصاب المشاركين مع هذه الانطلاقات، حيث القوة والندية والإثارة. وينطلق هذا المهرجان الكبير بالتوجيهات السامية والأوامر الكريمة من سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه من كل سوء ومكروه. وينطلق أيضا هذا المهرجان بمتابعة اللجنة المنظمة لسباقات الهجن، حيث رصدت 52 رمزا للفائزين في هذا المهرجان، إضافة إلى جوائز عينية قيمة رصدت للفائزين. نرحب بالمشاركين من دول الخليج، مرحبا والقوافي تحتفي بالحضور في محفل أهل الجمايل. جات مسترسلة، مرحبا والقوافي تحتفي بالحضور في محفل أهل الجمايل. جات مسترسلة، مشاعر الفخر تغلي بالنفوس وتثور، والضيف بالشعر والترحيب نستقبله. مرحبا بكل المشاركين. وهكذا انطلق مشاهدينا الأعزاء شوط الشلفة، وشعار البرنس يسيطر على الموقعة الأولى، على مقدمة الشوط، على الصدارة. تتقدم في هذه اللحظات الشعلة لتشعل المنافسة في الرمز المفتوح. يا جار الله بن عقيل، ركز لي على الشعلة من تسيطر على المركز الأول وتشعل هذا الشوط بتقدمها. هذه الشعلة على الصدارة، محمد بن طالب بن عقيل على المركز الأول. الشعار السيلاوي، الله يا سلام، يا هو شوط الشلفة الشلفة الشلفة، معركة الشلفة، معركة الشعارات، معركة المؤسسات، معركة الملاك، معركة المضمرين. لمن الشلفة؟ الشلفة المفتوحة يا مضمرين. هجن السيلية تهاجم، الذيبة الذيبة الذيبة، وصلت الذيبة لهجن السيلية المملوكة لعبد الله بن سعيد العيدة. الله يا سلام. المركز الثالث تنطلق هنا مراسيل لمحمد بن سالم بن محمد بن جهويل، ترسل أيضا السلامات في المركز الثالث. بينما المركز الرابع تتقدم فيه جلد لسعود بن صالح القمرة السندباد القطري. بالفعل يا السندباد، شوط الشلفة يحتاج الجلد، يحتاج الصبر، يحتاج القوة. بينما وهل تتقدم وهل، مرحبا بوهل، فهد بن سعيد المصرقع مع المركز الخامس. في هذه اللحظات يقدم وهل صاحبة إنجازات، راعية عوايد في هذا الموسم، على المركز الخامس. الشلفة، الشوط المفتوح لمن الناموس يا مضمرين. العودة إلى شعار البرنس مع الشعلة، من أشعلت منافسة هذا الشوط، من أشعلت فتيلة. يا سلام، الشعلة على المركز الأول، ذيبة السيلية مع المركز الثاني. يا سلام، الذيبة الذيبة والشعار السيلاوي مع المركز الثاني. دور المركز الثالث تتقدم مراسيل محمد بن سالم بن محمد بن جهويل. بينما المركز الرابع جلد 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 سعود بن صالح القمرة. المركز الخامس وصلت فوق، وصلت فوق، وصلت فوق. يصل الزعبي راشد بن بطي بن محمد الزعبي يقدم لنا فوق ووهل، فوق ووهل. تنافست على المركزين الخامس والسادس. ولكن أعود إلى مقدمة الشوط، إلى شعارك يا البرنس، إلى شعارك يا راعي الدوحة، دوحة السيوف. شعار الدوحة مع الشلفة، مع الشلفة، مع الشلفة. وشعار العيدة، شعار الوسيل مع المركز الثاني. معركة العمالقة، موقعة الكبار، موقعة الكبار. هجن السيلية أو هجن البرنس في معركة مسائية على الشلفة 1200 متر. تماسكي أيتها الشلفة، أيتها الشلفة. الله، فوق، وصلت فوق. يصل الزعبي وتصل جلد وتحركت وهل، وأيضا يصل شعار بن برقان في هذا الشوط المفتوح، في هذا الشوط المفتوح. السيلية، السيلية الكيلومتر الأخير مع الشلفة. ولكن فوق، ولكن فوق، طارت فوق، طارت فوق. انطلق الزعبي وتحركت وهل، تحرك المصرقع، وتحركت ايضا قوانين لمحمد بن حمد الشراب، لحمد بن محمد الشراب. قوانين الشراب مع المركز الرابع. ولكن فوق، فوق الزعبي. السبوق تشد الانظار وتل معلوق مثل ما تل المعاليق. برق له سنة مثل مرواح الجزيرة، مخلات الطرق لارتفع صوت الجماهير. والشوط انحنى فوق
فوق يا فوق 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 مع الشلفة فوق الزعبي. تحركت وهل المصرقع مع الشلفة يصل بن سفران تصل شهلة ولكن تحركت وهل جلد وهل الشراط ولكن المصرقع عبد الرحمن بن سعيد المصرقع فهد بن سعيد المصرقع فهد يا فهد الشلفة مع وهل سلام يا وهل سلام. الشلفة الفضية الشوط المفتوح مع المصرقع مع فهد بن سعيد وعبد الرحمن بن سعيد. الشلفة مع المصرقع. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق لفهد بن سعيد. المصرقع تهانينا والناموس. المركز الثاني سباير لمحمد بن طالب بن عقيل. المركز الثالث جلد لسعود بن صالح القمرة. المركز الرابع شهلة لعبد الله بن مسفر بن سفران. المركز الخامس فوق لراشد بن بطي بن محمد الحسناء. تهانينا وناموس لمالك وهل فهد بن سعيد بن راشد الجربوعي. والتهاني موصولة عبد الرحمن بن سعيد الجربوعي. وتهانينا ايضا لبريك بن سعيد بن العرج. تهانينا والناموس على انتزاع الشلفة الفضية في هذا الشوط المفتوح. وهل استطاعت انتزاع ناموس الشوط بكل استحقاق وبكل جدارة. تهانينا والناموس لفهد بن سعيد المصرقع على هذا التميز في هذا المساء وعلى انتزاع الشلفة الفضية في أقوى أشواط الحقائق الشوط المفتوح. التوقيت الزمني لوهل 5 دقائق 49 ثانية 25 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لفهد بن سعيد بن راشد الجربوعي. وسلام يا وهل سلام. المركز الثاني وصل جلد بعد التوقيت الزمني والتثبت من المركز الثاني. فوتو فنش على المركز الثاني ولكن جلد هي من استطاعت انتزاع المركز الثاني وصيفة الشلفة. قطعت المسافة في 5 دقائق 51 ثانية جزئين من الثانية. التهاني لمالك جلد. سعود بن صالح بن حمد القمرة. تهانينا وناموس. المركز الثالث وصلت سباير قطعت المسافة في 5 دقائق 51 ثانية 4 أجزاء من الثانية. التهاني والناموس لمالك سباير محمد بن طالب بن محمد بن عقيل النابت. تهانينا والناموس لجميع الفائزين في شوط الشلفة. أذكر السادة الفائزين بالرموز بأن التتويج بعد نهاية الشوط الخامس. الشوط المفتوح يستعد مشاهدينا الأعزاء للانطلاقة. شوط مفتوح للحقائق القعدان والخنجر الفضي بصوت أخي وزميلي مطلق بن علي العنزي. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا في كل مكان، أسعد الله مساكم جميعا بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. انطلقنا اليوم مع أشواط رموز أبناء القبائل ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. اليوم أشواط رموز أبناء القبائل وسن الحقائق، نجوم المستقبل. الله على بركة الله. ننطلق مع شوطنا الأول الرئيسي المفتوح الخاص بالقعدان بعد أن نهني صاحب المركز الأول بالفائز بالشلفة الفضية الخاصة بالإبكار، وهو فهد بن سعيد بن راشد المصرقع الذي حقق مع وهل أول نواميس الفترة المسائية الرئيسية اليوم. على بركة الله نخوض هذا الشوط. ننطلق مع شوط لا يقل أهمية عن الشوط الماضي. المركز الأول طبعا الشوط له خنجر فضي مفتوح بالإضافة إلى سيارة تويوتا ستيشن GXR آخر موديل. الله يعينكم يا مضمرين. ننطلق مع المركز الأول، ننطلق مع الأسد شعار الإمبراطور على المركز الأول.
ينطلق مع المركز الأول على صدارة ومقدمة الشوط علي بن حمد بن مخيت بن قريع المري على صدارة ومقدمة الشوط، يليه دالوب بالشعار بن حفيظ على المركز الثاني، ناصر بن سالم بن حفيظ المري على المركز الثاني. المركز الثالث يتقدم الشرس على المركز الثالث، وشاهين والشعار راشد بن بطي الزعبي على المركز الثالث. المركز الرابع مرحبا بالشعار اللورد، مرحبا بالشعار السيلاوي على المركز الرابع. من الجانب الآخر هنا الأدعم ولا سيف البدو، سيف البدو على المركز الرابع، على المركز الرابع. المركز الخامس ماجوب زيد بن محسن بن علي بن طيثاب آل نديلة. هذا النداء الأول يا أخواني. أسماء لها ثقلها في هذا العالم الساحر. شوط حساس، شوط رئيسي، شوط مستهدف في هذا المهرجان. رمز غالي عند خط النهاية. ياهو سعيد الحظ اليوم. من هو سعيد الحظ؟ وياهو سعيد حظ اللي يحصل على الخنجر. الله يوفق الجميع إن شاء الله. نعود إلى بن حفيظ اللي ناويله على نية اليوم، ناويله على نية. راحت 2 كيلومترات، تبقى 2 كيلومترات أخيرة عن خط النهاية. بن حفيظ يقود الأسماء في هذا الشوط مع دالوب بن حفيظ على المركز الأول مع صدارة ومقدمة الشوط. ناصر بن سالم بن ناصر آل حفيظ المري. لكن الشرس قادم، الشرس ناوي اليوم، الشرس ناوي على المركز الثاني مع شاهين. سعيد بن بطي بن محمد الزعبي على المركز الثاني. شعار عرف الرموز، اسم عرف الرموز، عرف دائما الاشواط الرئيسيه. المركز الثالث الامبراطور، وما ادراك ما الامبراطور، محمد بن علي بن قريع، احد الشعارات المهمه في هذا الشوط. المركز الرابع مرحبا بضيم حمد بن محمد الشراب. يا سلام، ولع الشوط، ولع الشوط، ولع، دخن الشوط، دخن يا اخواني. وصلت الاسماء، وصلت الشعارات. شوف المركز الخامس ماجوب، المركز الخامس والسادس والسابع، اختلطت الامور بعضها ببعض. والناموس لمن؟ الناموس لمن؟ الله! الخنجر الفضي، خنجر القعدان المفتوح. الكيلومتر الاخير يا مضمرين، الكيلومتر الثقيل يا بن قريع، الثقيل يا راشد يا الزعبي، الثقيل يا الشراب، الثقيل الخنجر يا الشراب. الله! محيا قادم محمد بن علي الغفراني، ولكن الشراب قادم. الشراب الامبراطور مع الاسد اللي كشر عن انيابه. مرحبا بماجوب. شوفوا ماجوب اللي على المركز الرابع بشعار زيد بن محسن بن ديلة. المركز الاول والثاني الامبراطور، لكن بن ديلة، زيد بن محسن الاسد، الامبراطور زيد بن محسن، ماجوب الخنجر. الله الخنجر يا اخواني، الخنجر متعب بن قريع يحقق الخنجر ماجوب يا الخنجر زيد بن محسن بن ديلة يحقق الخنجر. تهانينا والناموس، تهنئة خاصة لزيد بن محسن بن ديلة على تحقيق الخنجر الفضي. الله! أحييك يا زيد على هذا الفوز، على هذا الانتصار، فوز ماجوب بالخنجر الفضي. تهانينا والناموس. المركز الثاني الأسد، المركز الثاني متعب البخيت بن حمد بن قريع المري. المركز الثالث
المركز الثالث الأسد علي بن حمد بن بخيت بن قريع المري. المركز الرابع والخامس بنشوف عند الإعادة إن شاء الله. على كل حال معركة طاحنة ولا أروع اليوم، معركة داحس والغبراء اللي يذكرونها اليوم في شوط القعدان. هذا هو الصراع من أجل البقاء، من أجل القمة. حقق زيد بن محسن بن ديلة قمة هذا الشوط وخطف الخنجر في هذه الأمسية الرائعة مع هذا الفوز. التوقيت الزمني لحظة الوصول ماجوب 5 دقائق 50 ثانية 43 جزء من الثانية. تهنئة لمالك ماجوب زيد بن محسن بن علي بن طيثاب آل ديلة. تهانينا يا أبو محسن على هذا الفوز. المركز الثاني 5 دقائق 50 ثانية 55 جزء من الثانية. والمركز الثالث اعطوني المركز الثالث 5 دقائق 50 ثانية 67 جزء من الثانية. المركز الثاني والثالث متعب والأسد لمحمد بن علي بن قريع. تهانينا والناموس الامبراطور أيضا حصوله على المركز الثاني والثالث. والمركز الرابع مشواح لسعيد بن راشد بن عبد الله بن مبخوت. المركز الخامس نمبر 7 ضيم لحمد بن محمد بن علي الشراب. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. متابعينا مشاهدينا الكرام، معركة داحس والغبرة في شوطنا الماضي حقق بعد معركة طاحنة شعار زيد بن محسن بن ديلة ناموس الشوط الرئيسي الخاص بالقعدان، وخطف الخنجر والناموس الأروع في مهرجان أروع المهرجانات في هذا العالم الساحر. بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله دائما وابدا نستعين. متابعينا مشاهدينا الكرام، أسعد الله مساكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة، على بركة الله ينطلق بحفظ من الله ورعايته. الشلفة الفضية. إذا متابعين الكرام للحقائق الابكار الانتاج، متابعين الكرام انطلقوا المنتجين هنا في شوط الشلفة. هنا الاسماء المشاركة 18 اسما: مطرة وشي، بهشة والغزيل، شروة ومطلاع، الذيبة وريحانة، شفوف وزيارة، حشارة والجافل، مذهلة وترف، الشايبة والزعيمة. من هي زعيمة هذا الشوط؟ من هي زعيمة هذه الشلفة؟ أتقدم مباشرة بالبحث والتنقيب عن الذهب. الله يا شروة، شروة يا شروة، شروة يا شروة. ناصر بن عبد الهادي بن صالح الجفران المري من يقدم لنا شروة، القادم من المملكة العربية السعودية يقدم لنا شروة هنا في شوط الشلفة. الشلفة الفضية، شلفة الانتاج، يتقدم بن جفران على اول الاسماء مقدما لنا شروة. المركز الثاني تصل شي يا شي، والشلفة شي. مبارك بن سعد بن مبارك الهام له النابت المري من يقدم لنا شي على ثاني الاسماء. المركز الثالث وصلت الجافل، وصل الامبراطور، وصل بن قريع يقدم لنا الجافل. محمد بن علي بن حمد بن قريع المري يقدم لنا الجافل على ثالث الاسماء. المركز الرابع تصل مطرة مع المركز الرابع حمد بن محسن بن حمد بن محمد بو صلعة يقدم لنا في هذه اللحظات مطرة. المركز الخامس وصلت شفوف، مرحبا بشفوف، مرحبا بشفوف.
حمد بن محمد بن علي الشراب يقدم لنا شفوف على خامس الأسماء. أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، أعود مع شروة مع المركز الأول، شروة مع الريادة، شروة مع القيادة، شروة مع المركز الأول. الله يا شروة. ناصر بن عبد الهادي بن صالح الجفران المري يقدم لنا شروة، يتقدم مع المركز الأول. المركز الثاني وصلت شيء مبارك بن سعد بن مبارك الهام له المري يقدم لنا شيء على ثاني الأسماء. المركز الثالث وصلت في هذه اللحظات، وصلت في هذه الأثناء مطرة مع المركز الثالث. حمد بن محسن بن حمد بن محمد بوصلع المري يقدم لنا مطرة على ثالث الأسماء. المركز الرابع الجافل بشعار الامبراطور. المركز الخامس وصلت الزعيمة مع المركز الخامس. منصور بن سعد بن ناصر بن دلهم الهاجري بن دلهم يقدم لنا الزعيمة. ولكن أعود مع شروة يا شروة تتقدم مع المركز الأول ناصر بن عبد الهادي. ولكن الزعيمة الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير، كيلو الشلف الفضية، كيلو الابكار، الحقائق، المنتجين. انطلق بن دلهم نحو الشلفة مع الزعيمة يا الزعيمة كوني زعيمة لهذا الشوط. ولكن وصلت مطرة وشروة الشلف الفضية. انطلقت الزعيمة، انطلقت مع المركز الأول. الزعيمة على أول الأسماء. منصور بن سعيد بن ناصر بن دلهم الهاجري انطلق مع المركز الأول. ولكن مطرة الشلفة الزعيمة بدون أي أوامر، بدون أي تعليمات، بدون أي إزعاج. الشوط شوط بن دلهم، الشوط شوط الزعيمة زعيمة لهذا الشوط، زعيمة للشلفة الفضية. الشلفة مع الزعيمة مع الشلفة بن دلهم مع الشلفة. شوط الانتاج، شوط الشلفة الفضية مع الزعيمة. معك يا بن دلهم. سلام يا بن دلهم، سلام يا الزعيمة، سلام. ما شاء الله على هذا الأداء. تهانينا والناموس لمالك الزعيمة منصور بن سعيد بن ناصر بن دلهم الهاجري. المركز الثاني مطرة حمد بن محسن بن حمد بوصل على المركز الثالث. شروة ناصر بن عبد الهادي بن صالح المري المركز الرابع. ريحانة سعيد بن سالم بن محمد آل فهيد المري المركز الخامس. شفوف حمد بن محمد بن علي الشراب. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس لمالك الزعيمة، من كانت زعيمة لهذا الشوط، زعيمة الشلفة، وذهبت بشلف الانتاج الشلفة الفضية. معك يا بن دلهم مع شعار الزعيمة. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار المميز. تهانينا والناموس لك يا بن دلهم منصور بن سعيد بن ناصر بن دلهم الهاجري. وأنت من انتصرت بالشلفة يا منصور. 5 دقائق 52 ثانية 24 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثاني مطرة حمد بن محسن بن حمد بن محمد بوصل على المري. 5 دقائق 53 ثانية 75 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث، ثالث الأسماء شروة ناصر بن عبد الهادي بن صالح الجفران المري. 5 دقائق 54 ثانية 95 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبه نستعين ومنه دوما نطلب التوفيق والسداد والنجاح. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أسعد الله مساءكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في انطلاقات هذا المساء، في مساء الرموز، في مساء الأشواط الرئيسية. نتابع في هذه اللحظات انطلاقة رابع أشواطنا، شوط خاص بالقعدان الحقائق، شوط الخنجر الفضي للإنتاج. نتابع هذه الانطلاقة، نتابع هذه الأسماء الباحثة عن الفوز، الباحثة عن الخنجر، خنجر الإنتاج. نبدأ بالبداية، أتابع الصدارة معزم عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية مع أول المراكز، بينما أتابع ثاني الأسماء وصل كلاس لسالم بن ناصر بن راشد بن مقارح يتقدم مع ثاني المراكز. ثالث الأسماء أتابع صوغان محمد بن سالم بن علي بن متعب الصحاق يتقدم مع ثالث الأسماء، بينما رابع المراكز يصل برق محمد بن علي بن حمد بن قريع يتقدم مع رابع الأسماء. خامس الأسماء وصل مشاهدينا الكرام، وصل العدملي حمد بن محمد بن علي الشراب يتقدم مع العدملي مع خامس المراكز. هذه الأسماء، هذه التحديات الأولى لهذا الشوط، لشوط الإنتاج. الخنجر في الانتظار. نتابع أيضا هذه المنافسات المسائية هنا على أرضية ميدان الشحانية في سباق المؤسس في رموز غالية وثمينة. أعود مع شعار العطية، أعود مع معزم على الناموس، معزم على الصدارة. عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية ينطلق في أول المراكز، ينطلق بمعزم ومعزم على أيضا هذا الشوط، بينما أتابع كلاس الله يا بن مقارح يتقدم مع كلاس سالم بن ناصر بن راشد بن علي بن مقارح، بينما أتابع الحضور المميز من شعار الامبراطور يقدم برق محمد بن علي بن حمد بن قريع يتقدم مع برق مع ثالث الأسماء. ولكن شوف القادم، وصل سهم لهجن السيلية، ينطلق سهم في هذه اللحظات، يتقدم سهم مشاهدينا الكرام في رابع المراكز، بينما أتابع شعار الصعاق مع صوغان محمد بن سالم بن علي بن متعب الصعاق مع خامس المراكز. الله يا التحديات، الله يا الشعارات المميزة. ولكن أعود مع معزم على مقدمة الشوط. عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية ينطلق في أول المراكز، ولكن دير بالك بن مقارح بن قريع هجن السيلية الصعاق الله الشراب بدأ بالاقتراب. الأسماء قادمة، ولكن الله يا معزم يقود الأسماء. ينطلق مع الشوط الرئيسي، شوط الخنجر، ينطلق معزم مع البداية. عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية مع أول المراكز. الله يا معزم 1200 لافتة ال 1200. نتابع معزم، نتابع الأسماء، شوط الخنجر. ركز يا العطية، شوف القادم، شوف الأسماء، وتابع التحديات. هنا هجن السيلية قادمة مع سهم صوغان هنا قادم الصعاق وبن قريع يتقدم في هذه اللحظات. وصل الشراب، وصلت الأسماء، ولكن الصدارة هجن السيلية العطية مع معزم، ولكن سهم يغير لهجن السيلية. الله الصعاق مع صوغان. وصل الشراب قادم مع العدملي، ولكن طارن القعدان. الله الصعاق مع صوغان يغادر بالراس
العدملي ينطلق بالصدارة. شوف أيضا القادم العدملي، وصل الشراب السهم، الله سهم لهجن السالية، ولكن الصعاق مع الصدارة، مع صوغان محمد بن سالم. تسلم يا ابو سالم، محمد بن سالم بن علي بن متعب الصعاق مع خنجر القعدان، مع الخنجر الذهب الفضي. ينطلق مشاهدينا الكرام الصعاق، خنجر الانتاج. الله يا الصعاق، تسلم يا ابو سالم، تسلم على هذا الاداء. هنا مع صوغان الخنجر مع الصعاق. تهانينا والناموس لمحمد بن سالم بن علي بن متعب الصعاق على فوز صوغان بالمركز الاول. ثاني المراكز وصل العدملي حمد بن محمد بن علي الشراب. ثالث المراكز كان الوصول من سهم لهجن السيلية. رابع المراكز وصل برق محمد بن علي بن حمد بن قريع. وخامس المراكز كان الوصول من معزم عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. تابعنا صوغان من استطاع أن يخطف الرمز الغالي، رمز القعدان الإنتاج، ليهدي الصعاق هذا الناموس المستحق. تابعنا صوغان ينتصر في هذا الشوط الثاني لمحمد بن سالم بن علي بن متعب الصعاق على هذا الفوز والانتصار. نتابعه مشاهدينا الكرام من خلال الإعادة كما تشاهدون عبر قناة الريان الناقلة لهذه الأحداث، لهذا العرس التراثي الكبير هنا على أرضية ميدان الشحانية. أداء ممتاز كان مع صوغان، الثانية للصعاق، وهذا الحضور المميز والإنتاج أيضا الرائع. نتابع الإعادة والتوقيت الزمني 5 دقائق 49 ثانية 39 جزء من الثانية لمحمد بن سالم بن علي بن متعب الصعاق على هذا الفوز واختطاف الخنجر الفضي الخاص بالقعدان الانتاج. وصل شعار الشراب مع العدملي ب5 دقائق 50 ثانية 21 جزء من الثانية لحمد بن محمد بن علي الشراب على حصول العدملي على المركز الثاني. وصل في ثالث المراكز سهم ب5 دقائق 51 ثانية 57 جزء من الثانية لهجن السيلية. هكذا كانت رموز هذا المساء واختتمها صوغان المملوك للصعاق. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعين الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أرحب بكم أجمل ترحيب بهذه الانطلاقات المميزة بثاني أيام مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. ننطلق مع هذه الأمسية التراثية الجميلة التي تابعنا بها التحدي والمنافسة مع أشواط الرموز، مع أشواط الفضة، مع هذه المتعة في هذه الرياضة العريقة. انطلاقة الشوط الخامس لفئة الحقائق بكار ينطلق من مسافة 4 كيلومترات. الرحلة المتواصلة مع هذه الأسماء الباحثة عن الناموس، الباحثة عن الانتصار. هناك سيارة تنتظر عند خط النهاية. نتابع التحدي مباشرة ونتابع المنافسة مع الصدارة. أول الأسماء تتواجد مكيدة لحمد بن راشد بن محمد الزقيبة المري، يتواجد مندفع مع مكيدة على صدارة الشوط. بينما المركز الثاني وصل الصارم محمد بن برقان بن مقارح مع توافيق تحتل المرتبة الثانية. بينما المركز الثالث وصل بالسيقان يتواجد مع تقدير على المركز الثالث بقيادة حسين بن علي بالسيقان المري يتواجد في المرتبة الثالثة. بينما المركز الرابع أتابع القادمة هنا أذكار سعيد بن راشد الزعبي هنا يتواجد في هذه اللحظات مع أذكار على المركز الرابع. المركز الخامس تتواجد مثايل محمد بن هادي لمحمد بن حمد بن هادي
الهادي بن حفار المري. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء التي تسيطر وتنطلق في موقع التحدي والمنافسة. ننوه للفائزين بالأشواط الرئيسية ورموز هذا المساء بأن التتويج بعد نهاية هذا الشوط مباشرة. نهنيهم على هذا الإنجاز المميز في هذه الأمسية التراثية، في هذا العالم الساحر، في هذا التحدي ضمن فعاليات هذا المهرجان الكبير. نعود مباشرة مع البداية ومع تحديات المقدمة. مكيدة ما زالت في القيادة، ما زالت في الريادة، حاملة شعار حمد بن راشد بن محمد الزقيبة. يبحث عن الانتصار، يبحث عن الناموس، يبحث عن الفوز بناموس هذا الشوط. بينما المركز الثاني بالسيقان يقدم لنا تقدير التي تنطلق في موقع التحدي والمنافسة بقيادة حسين بن علي أبا السيقان المري. بينما هنا المركز الثالث الصارم يتقدم محمد بن بخيت بن برقان بن مقارح مع توفيق الذي يتابعها الصارم ويراقب الموقف مع المرتبة الثالثة. بينما المركز الرابع أتابع هنا هيبة عبد الله بن علي بن حمد بن جابر العذبة يتقدم مشاركا في هذا التحدي مع هيبة التي تتسلل إلى المركز الثالث. المركز الرابع وصلت أذكار مع الجنرال سعيد بن راشد الزعبي يتواجد في هذا التحدي الصارم مع توفيق على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس النجوم اللامعة والمميزة المسيطرة على موقع التحدي، على موقع المنافسة في هذا المسار وبهذا التحديات الجميلة. السيارة تنتظر عند خط النهاية ومعركة الكبار ما زالت هادئة لهذه اللحظات مع هذه الأسماء المميزة. نعود مع الصدارة، نعود مع هيبة التي تتسلل مباشرة إلى المقدمة مع الكيلومتر الأخير والخطير. يتقدم عبد الله بن علي بن حمد بن جابر العذبة، ولكن مكيدة بقيادة حمد بن راشد بن محمد الزقيبة مع المركز الثاني. الزعبي يواصل مسيرة الضغط على المركز الثالث بتواجد أذكار سعيد بن راشد الزعبي. هنا يتقدم يتسلل رويدا. بدت الحركة، معركة الكبار في هذا المسار. الله بدت الأوامر بهذه اللحظات، ولكن هيبة ما زالت مع الموقع. المركز الأول ما زالت تنطلق مع الصدارة مع تحديات عبد الله بن علي بن حمد بن جابر العذبة، ولكن مكيدة عادت مكيدة. حمد بن راشد بن محمد الزقيبة مع مكيدة، الزعبي مع أذكار، منافسة مع اللحظات الأخيرة. السيارة تنتظر عند خط النهاية. الثلاث اللي بهن زان اللقاء يوم وصل كيلو الامتحان ولعت ما بينهن نار النظى. الله مكيدة أذكار هيبة، ولكن مكيدة مع الزقيبة، الزعبي مع أذكار. اللحظات الأخيرة، اللحظات الخطيرة، منافسة مع الرمق الأخير، ولكن مكيدة تفوز بناموس هذا الشوط وتحصل على السيارة ثانينا، والناموس لحمد بن راشد محمد الزقيبة على فوز مكيدة وتحقيقا للإنجاز. المركز الثاني أذكار لسعيد بن راشد الزعبي، المركز الثالث هيبة للسيد عبد الله بن علي بن حمد بن جابر العذبة. المركز الرابع تقدير لحسين بن علي بن حسين أبا السيقان المري. المركز الخامس مكحولة لسعيد بن بجاد بن عبد الله الهاجري. هكذا مشاهدينا الكرام مستمعينا الافاضل تابعتم معنا المنافسه والتحدي في معركه هذا الشوط الطاحنه من اجل الناموس ومن اجل الانتصار في هذه الامسيه التراثيه المميزه الذي تابعنا بها التحدي وتابعنا بها المنافسه مع الامتار الاخيره. فكانت مكيده حاضره من البدايه متوجه بناموس هذا الشوط عند خط النهايه وحاصله على سياره هذا الشوط بتوقيت زمني وقدره من مسافه 4 كيلومترات 5 دقائق 51 ثانيه 7 اجزاء من الثانيه. هاي والناموس لحمد بن راشد محمد الزقيبه على فوز مكيده وتحقيقها للانجاز. تهانينا والف مبروك. المركز الثاني
جاءت في المرتبة الثانية أذكار في المركز الثاني 5 دقائق 51 ثانية 49 جزء من الثانية. تهاني والناموس لسعيد بن راشد الزعبي على فوز أذكار في المركز الثاني. المركز الثالث هيبة 5 دقائق 51 ثانية 95 جزء من الثانية. تهاني والناموس لعبد الله بن علي بن حمد بن جابر العذبة على فوز هيبة في المركز الثالث. تهانينا والناموس لجميع الفائزين بهذه الأمسية التراثية المتميزة. الآن ننتقل معكم إلى التتويج مباشرة مع أصحاب الرموز في هذه الأمسية التراثية المميزة. مشاهدينا مستمعينا الافاضل، كما تابعتم معنا المنافسه المميزه ضمن فعاليات مهرجان المؤسس بيومه الثاني باشواط الحقائق لابناء القبائل بانطلاقه وتميز وهذا الابداع على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه. 4 رموز فضيه انطلقت عند 1 ظهرا مع هذا التحدي. يتقدم سعادة عبد الله بن محمد الكواري بتتويج الفائزين الحاصلين على الرموز، والسيد مبارك بن محمد البادي مدير السباقات والأنشطة. الشوط الرئيسي مشاهدينا الكرام كان مع وهل لفهد بن سعيد بن راشد الجربوعي المري، حصلت على الشلفة الفضية. تهانينا وألف مبروك على فوز وهل وتحقيقها للشلفة الفضية بأول أشواط الحقائق الابكار. مشاهدينا الكرام تهانينا وألف مبروك سعادة عبد الله بن محمد الشيخ الكواري نائب رئيس اللجنة المنظمة للسباقات الهجن، والسيد مبارك بن محمد بن بادي مدير السباقات والأنشطة يتوج الفائزين بهذه الأمسية التراثية المميزة. هيا لحظات الأفراح مع مالكي وهل من حققت الشلفة الفضية. تهانينا وألف مبروك على هذا الانتصار المميز بعد معركة طاحنة من منافسة هذا التحدي ومنافسات هذا المسار المميز. مشاهدينا الكرام، شوط الحقائق القعدان لأبناء القبائل كانت المنافسة مع الأمتار الأخيرة، فجاء ماجوب متوجا بالخنجر الفضي لزيد بن محسن بن علي بن طيثاب بن ديله المري. تهانينا وألف مبروك لزيد بن محسن بن ديله المري على فوز ماجوب وتحقيقه للخنجر الفضي. تهانينا وألف مبروك لزيد بن محسن بن ديله على فوز ماجوب وتحقيقه للخنجر الفضي بعد معركة طاحنة. حقق هذا الخنجر الفضي وفاز به متوجا مع الأمتار الأخيرة. وها التتويج مع هذه التحديات المميزة وهذه المنافسات الجميلة التي شاهدنا بها هذا التحدي. شوط الحقائق الابكار الانتاج، فكانت الزعيمة حاضرة متوجة بهذا الشوط مع قيادة منصور بن سعيد بن ناصر بن دلهم الهاجري. تهانينا وألف مبروك على هذا الفوز وحصول الزعيمة على الشلفة الفضية لمنصور بن سعيد بن ناصر بن دلهم الهاجري محققا هذه الشلفة الفضية مع شوط الحقائق الابكار الانتاج. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار مع الزعيمة التي حققت هذا الانتصار، وهو سعيد بن دلهم الهاجري أيضا يستلم الشلفة الفضية، ومنصور بن دلهم الهاجري وأيضا سعيد بن ناصر بن دلهم الهاجري متوجين بالشلفة الفضية التي حققتها الزعيمة لشوط الحقائق الابكار الانتاج. تهانينا وألف مبروك على هذا الانتصار المميز وعلى هذه المنافسة الجميلة الذي تابعناها مع شوط الحقائق الابكار الانتاج. هي الأفراح مع بن دلهم محققا هذه الشلفة الفضية. شوطنا الرابع مشاهدينا مستمعينا الافاضل، شوط الانتاج للحقائق القعدان. شوط الحقائق القعدان الانتاج والخنجر الفضي مشاهدينا الكرام كان صوغان حاضرا مع شعار محمد بن سالم بن علي بن متعب الصعاق، وهو الوالد
سالم بن علي بن متعب الصعاق وسعود بن سالم الصعاق وعلي بن سالم الصعاق يتوجوا بهذا الخنجر الفضي بعد انتزاع صوغان لهذا الخنجر مع منافسة شيقة حتى الرمق الأخير. يتوجوا بهذا الخنجر الفضي. تهانينا والناموس لمحمد بن سالم بن علي بن متعب الصعاق، وتهانينا للوالد سالم بن علي بن متعب الصعاق وأنجاله الكرام بفوز صوغان وحصوله على الخنجر الفضي. مشاهدي الكرام، ها هي لحظات التتويج تابعتوها معنا مع هذه المنافسة المميزة ضمن فعاليات مهرجان المؤسس. تهانينا والناموس لجميع الفائزين، وحظ أوفر لمن لم يحالفهم الحظ في السباقات القادمة. الآن مشاهدينا الكرام ننتقل مباشرة لنكتمل أشواط هذه الأمسية التراثية وشوطنا السادس لفئة الحقائق القعدان، ويتواصل معكم أحد الزملاء المعلقين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق هذا الشوط وشوطنا السادس، الشوط السادس المخصص للحقائق القعدان، وجائزة هذا الشوط عبارة عن سيارة للفائز بالمركز الأول. نتابع وإياكم في هذه اللحظات انطلاقة هذا الشوط واندفاعته بعد أشواط الرموز في هذا المساء. كما شاهدتم المصرقع من أيضا نال على الشوط الأول للبكار، وهناك أيضا الأسماء التي انطلقت بالفوز والناموس. أيضا هناك أيضا من انتزع زيد بن محسن، أيضا شوط القعدان، وايضا هناك الزعيمه لبن دلهم، وايضا هناك ايضا الصعاق من ختم اخر الرموز. يا سلام بصوغان. نتابع واياكم في هذه اللحظات هذه ايضا الاندفاع مع سن الحقائق، ونتابع هذا الانطلاق والاندفاع في هذه اللحظات. نتابع الاسماء المنطلقه. يا سلام الله على هذا الاندفاع مع المركز الاول والمقدمه. نتابع واياكم في هذه اللحظات المركز الاول والمقدمة مع اللي على المركز الأول. نتابع هناك منطلق اللي في مقدمة الشوط خلاب لمحمد بن طالب بن محمد بن عقيل النابت هنا في المركز الأول. وفي المقدمة نتابع هذا الشعار، شعار بن عقيل هنا وبرفقة حمد وأيضا جار الله وسالم. يا سلام مع انطلاقة هذا الشعار نارا على علم، شعار الدوحة والعديد والعديد من الهجن المنجزة. نتابع المركز الثاني ونتابع هنا القيصر لأيضا محمد بن سالم بن محمد بن بخيت، ايضا هنا بن فاتوح قادم. يا سلام مع المركز الثاني. المركز الثالث نتابع غابن لعلي بن حمد بن بخيت بن قريع، وركز يا علي يا بن فاران. بينما المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات مشغل لعبد الله بن جاسم بن عبد الله بن بخيت النابت على المركز الرابع. المركز الخامس نتابع ايضا العديد لناصر بن عبد الهادي بن ناصر بن هدوان الغفراني مع المركز الخامس، وغير على المركز الرابع. بينما راسم جديد ينضم الى الجميع. هناك مخلاب لسالم بن محمد بن سالم بن حنزاب قادم، ولكن بنعود الى ابن عقيل. يا سلام الشفرليه ايضا بالانتظار. وهنا المقدمه مع المركز الاول مع خلاب يا خلاب اللي على المقدمه منطلق ومندفع. نتابع في هذه اللحظات مع انتصاف المسافة. يا سلام على هذا الأداء والتميز هنا مع المركز الأول مع خلاب محمد بن طالب بن عقيل النابت. بينما المركز الثاني نتابع القادم في هذه اللحظات اللي هو القيصر محمد بن سالم بن محمد بن فاتوح. بينما المركز الثالث نتابع في هذه اللحظات القدوم. يا سلام مع هذا التحدي. غابن على المركز الثالث يغير على المركز الثاني في هذه اللحظات. نتابع مع علي بن حمد بن بخيت بن قريع. يا سلام وبمشاهدة فاران بن علي بن قريع من يرافقه في هذه اللحظات. بينما المركز الرابع الوصول يا سلام من الصداوي عبد الهادي بن قبعان المري قادم مع الصداوي. يا سلام يا بن قبعان يغير الى مقدمة الشوط وقبع الشوط بدري بن قبعان. يا سلام ولكن القيصر يا سلام ذعت عليه احد المحليات الماضية وشاهده في هذه اللحظات. القيصر يا سلام يا القيصر اللي مع المركز الاول مع المقدمة و1200 على النهاية. ولكن يا سلام يا الصداوي يعود. الصداوي يا سلام يستلم المقدمة يغير إلى المقدمة. يا سلام يا الصداوي. الله يا بن قبعان قادم بكل قوة مع بوابة الكيلو المتر الأخير. هنا أيضا الصداوي عبد الهادي بن صالح بن حمد بن قبعان المري. يلا يا بن قبعان التوقيت في خطر مع بن قبعان. المركز الثاني شوفوا القادم القيصر محمد بن سالم بن محمد الفاتوح. المركز الثالث نتابع هناك القدوم في هذه اللحظات. هياب حمد بن جار الله بن محمد البريدي. المركز الرابع في هذه اللحظات هناك بن عقيل مع خلاب محمد بن طالب بن عقيل. المركز الخامس هناك القدوم في هذه اللحظات مع المركز الخامس
بدران على المركز الخامس مع بن قطامي. يا سلام مع مبارك بن محمد بن قطامي، ولكن الله يا القيصر، الله يا القيصر، القيصر ما شاء الله زين. وعدلنا ايضا عدلنا الاسم يا القيصر مع انطلاقتك المسائيه. سلام وتحيه واحترام، سلام والتحيه والاحترام لمالك القيصر. ها هو تشاهدونه، حدثني مالك عنه. ما شاء الله تبارك الله على هذا الاداء. سلام يا بن فتوح، يحمل الرقم 1 وانتزع الشفرلي والسياره في هذا المساء. ما شاء الله تبارك الله على هذا الاداء. القيصر. سلام يا بن فتوح، سلام لمحمد وسلام لبركان، سلام على هذا الفوز. سلام والتوقيت يا سلام على هذا الاداء. بينما المركز الثاني وصلنا الصداوي عبد الهادي بن صالح بن حمد بن قبعان المري. المركز الثالث وصل بدران مبارك محمد بن قطامي. المركز الرابع خلاب محمد بن طالب بن عقيل. المركز الخامس عديم لغانم بن سعد بن راشد النابت. شاهدنا هذا الشوط. الله يا القيصر، يا سلام يا القيصر، يا سلام على هذا الاداء. وهذا ايضا نهني الفتوح ونهني ابو فلاح على هذا الفوز، فوز القيصر. سلام يا القيصر، سلام مع التوقيت. باي باي للتوقيت الزمني. سلام عليك يا القيصر، وسلام على مالكك وعلى هذا الناموس المستحق. تهانينا والناموس على هذا الفوز والتوقيت. 5 دقائق 47 ثانية 30 جزء من الثانية. تهانينا لمحمد بن سالم بن محمد الفتوح على هذا الناموس. تهانينا على هذا الفوز وانتزاع لهذه السيارة. بينما المركز الثاني والتوقيت الصداوي 5 دقائق 51 ثانية 44 جزء من الثانية. تهانينا لعبد الهادي بن صالح بن حمد بن قبعان المري. المركز الثالث وصل بدران. توقيت الزمني 5 دقائق 51 ثانية 54 جزء من الثانية. تهانينا لمحمد مبارك بن محمد بن قطامي الفهيد المري. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، نحييكم مع انطلاقة أخرى من انطلاقاتنا في هذا المساء المميز الجميل من هنا من أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن، في انطلاقة مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. ينطلق على بركة الله وتوفيقه شوطنا السابع من أشواطنا في هذا المساء، في هذا المساء المميز مع تحديات سن الحقائق. نتابع سابع الأشواط الذي يحمل لنا تحديات الحقائق الابكار، والمسافة هي 4 كيلومترات. أما عن الجائزة فهي نيسان بترول ستيشن اكسي مقدم لصاحب المركز الأول. تمنياتنا بالتوفيق لكافة الأخوة المشاركين والمنطلقين هنا في هذه الأمسية المميزة. مباشرة إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول والصدارة. هذه الشاهينية في المقدمة، راشد بن محمد بن سعيد الخيارين من يتقدم في مقدمة الشوط. تلتها على المركز الثاني غازية لحمد بن محمد بن حمد المري، يتقدم على مستوى المركز الثاني من خلال تواجد غازية. ثالث المراكز أو تابع التقدم في هذه اللحظات من بهرجة قادمة بشعار حمد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور من يتقدم مع بهرجة على مستوى المركز الثالث. ننتقل مباشرة إلى رابع المراكز لأجد في المركز الرابع الظبي متواجدة في رابع المراكز بشعار عبد الله بن جار الله بن عليال نابت المري، منطلقة في مستوى المركز الرابع. وخامس المراكز أو تابع جلل المشاهدين الأعزاء بشعار محمد بن طالب بن محمد بن عقيل، منطلقة على مستوى المركز الخامس. لنختم الندى مع جلل. بينما مشاهدين الأعزاء أسماء وشعارات قادمة نتابعها من خلال الكادر السفلي بمتابعة مخرجنا بن خزينة اللي يعطينا لقطة هناك مع الأسماء القادمة والمندفعة في هذا المساء. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول، إلى حيث تواجد وانطلاقة واندفاعة الشاهينية في مقدمة الشوط. لكن اللي غيرت بدأت مشاهدين الأعزاء في إشعال المنافسة مبكرا بتحدياتها الجميلة. هذه غازية اللي غزت الصدارة في هذه اللحظات بشعار حمد بن محمد بن حمد المري، غيرت مباشرة
بداية إلى مقدمة الشوط إلى المركز الأول والصدارة، بينما شعار الخيارين يتواجد على المركز الثاني من خلال انطلاقة الشاهينية. على المركز الثاني راشد بن محمد بن سعيد الخيارين ينطلق على مستوى المركز الثاني. أما في ثالث المراكز أتابع التواجد والانطلاق على مستوى المركز الثالث من خلال تواجد بهرج على المركز الثالث، حمد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور المركز الرابع. تابع الاسم القادم من وصلت في هذه اللحظات، وصلت رهيفة في أول إذاعة تتقدم بشعار سعيد بن مبارك بن محمد آل جهويل. ما شاء الله بدأت في السرعة والاندفاع نحو مقدمة الشوط. المركز الخامس تابع التواجد من الظبي في خامس المراكز عبد الله بن جار الله بن علي النابت المري. هذه نتيجتنا بينما نقترب من بوابة الكيلومتر الأخير، الكيلومتر المثير. في هذه اللحظات نتابع مع حضراتكم من دشنت أبواب الكيلو متر الأخير. هذه غازية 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 مع الناموس مع الانتصار. النيسان بترول ستيشن في الانتظار مع الزعفران. يا سلام على أداء الكبير مع غازية في مقدمة الشوط. حمد بن محمد بن حمد المري منطلقة في المركز الأول وعصاها في الابطان، لكن تابع ثاني المراكز. تحركت بهرجة في هذه اللحظات. حمد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور من تنطلق على مستوى المركز الثاني. وفي ثالث المراكز التواجد من الشاهينية على المركز الثالث. هذه النتيجة، لكن المقدمة مقدمة الشوط غازية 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 لا زالت هنا في الموقع المميز، لا زالت هنا في مقدمة الشوط. تنطلق بالمركز الأول، يبحث عن النقطة الثانية في هذا المساء وفي هذا التحدي المميز الجميل مع سن الحقائق في أغلى المهرجانات الخليجية، مهرجان المؤسس. غازية مع النيسان، غازية مع الناموس، غازية مع الانتصار في هذا المساء الجميل. سلام سلام على هذا الأداء المتميز والرائع وهذا العرض الكبير مع اللحظات الأخيرة. هنا مشاهدينا الأعزاء لحظة الفرح والانتصار، وغازية تخطف الناموس، تخطف النيسان، تخطف السلامات. سلام لحمد بن محمد بن حمد المري اللي قدم لنا غازية بأجمل تحديات وأجمل اندفاعات جميلة. مشكور يا الصعاق مع هذا الأداء الجميل. المركز الثاني من وصلت بهرجة لحمد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور. ثالث المراكز كان من نصيب الشاهينية لراشد بن محمد بن سعيد الخيارين المركز الرابع. رابع المراكز من وصلت زعزعة بشعار سعد بن محمد بن سعيد البريس المري. المركز الخامس وصلت جلل لمحمد بن طالب بن محمد بن عقيل. هذه نتيجتنا مشاهدينا الاعزاء متابعينا الكرام، ولكن غازية هي بطلة هذا الشوط. لحظات الاعاده مع مخرجنا لنتابع مع حضراتكم التوقيت الزمني لحظه وصول غازية مع شعار الصعاق التي حظت على ناموس هذا الشوط. والنيسان بترول ستيشن قاطع ال4 كيلومتر في 5 دقائق 53 ثانيه 55 جزءا من الثانيه. تهانينا والناموس لحمد بن محمد بن حمد المري على فوز غازية بالمركز الأول، بينما ثاني المراكز من وصلت بهرجة توقيتها الزمني 5 دقائق 55 ثانية 99 جزءا من الثاني. تهانينا والناموس لحمد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور. المركز الثالث كان الوصول من الشاهينية توقيتها الزمني 5 دقائق 56 ثانية 23 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لراشد بن محمد بن سعيد الخياري. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الكرام، التواصل مستمر من أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية لسباقات اللجنة العربية الأصيلة في هذه الأمسية التراثية الجميلة التي تحمل الانطلاقات سن الحقائق في هذا المساء المميز الذي حمل أيضا الجوائز الرموز والجوائز العينية القيمة. ينطلق شوطنا الثامن الخاص بالحقائق القعدان. نسير مع هذه الشعارات والأسماء الحاضرة والمنطلقة في مسار وتحديات هذا الشوط مباشرة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. البداية هناك مع رعد إبراهيم بن زيد بن راشد آل بحيح المري من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة مع المركز الأول، بينما أتابع الدخول في هذه اللحظات من قبل مسبار محمد بن طالب بن محمد بن عقيل شعار البرنس الذي بدأ يخطف أيضا الصدارة في هذا المسار المميز والجميل، بينما أتابع المركز الثالث وصول وتقدم في هذه اللحظات
من قبل المتحد علي بن صالح بن علي الجربوعي المري، بينما المركز الرابع أرى التقدم والوصول في هذه اللحظات من الشامخ محمد بن علي بن حمد آل فهيدة المري. وخامس التحديات وصول هناك من الجانب الآخر الذي يدخل في هذا المسار المميز والجميل، وصول وتقدم مشاهدينا الكرام من عنيد لسعيد بن زايد بن محمد بن طرجم السهلي أيضا الذي يصل بتحدياته المميزة والجميلة في هذا المسار الرائع والجميل. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا المسار المميز. ونذكر بجائزة هذا الشوط عبارة عن سيارة شيفروليه سيلفرادو بيكاب مقدمة أيضا للفايز بالمركز الأول زايد مادة الزعفران. روحي اللي تبى الناموس والانتصار. البداية هناك مع مسبار محمد بن طالب بن محمد بن عقيل من يقدم لنا شعاره المميز والجميل، شعار البرنس هناك مع البداية من يقود المسيرة في هذا الانطلاق المميز والجميل، مقدما لنا أحد الأسماء المميزة في هذا المسار الرائع والجميل. بينما أتابع المركز الثاني رعد إبراهيم بن زيد بن راشد آل بحيح المري، والمركز الثالث وصول وتقدم في هذا المسار الذي يصل مع المركز الثالث في هذا الانطلاق المميز والجميل، وصول والدخول من شقران إبراهيم بن فاضل بن ظفر الهاجري الذي يصل بتحدياته الجميلة، ولكن دخول في هذه اللحظات من قبل اللي واصل شهلول سالم بن بجاش بن سالم بن بجاش أيضا يصل بتحدياته المميزة والجميلة والرائعة، وأيضا دخول في هذا المسار المميز والجميل من الأسماء، أسماء حاضرة في هذا الشوط. لكن العودة مع البداية، العودة مع المركز الأول، مسبار مع البداية، مسبار مع المركز الأول محمد بن طالب بن محمد بن عقيل من يقود المسيرة بتحديات جميلة والرائعة، يبحث عن السيارة في هذه الأمسية التراثية الجميلة 1500 متر. ما تبقى أيضا عن ناموس هذا الشوط، البداية مع مسبار مع المركز الأول لا يزال هو سيد الموقف في هذا الانطلاق المميز والجميل. بينما أتابع رعد إبراهيم بن زيد بن راشد آل بحيح المري مع المركز الثاني، والمركز الثالث شهلول سالم بن بجاش بن سالم بن بجاش أيضا من يصل بتحدياته الرائعة والجميلة، وأيضا وصول وتقدم من مفوض محمود بن حمد بن علي بن حميد آل وهيبي يصل بتحدياته الجميلة والرائعة. حتى الضيوف القادمين من السلطنة المشاركة في هذه أيضا المهرجان، لكن تابع الأسماء بدأت بالظهور والدخول في هذه اللحظات، ووصل في هذا المسار وتقدم هنا الزعيم حمد بن غصاب بن جلهم الحمدان الدوسري يصل بتحدياته الجميلة. الدوسري قادم أيضا في هذا المسار، لكن البداية مسبار مع المركز الأول بن عقيل البرنس مع البداية يقدم لنا مسبار بتحدياته الجميلة. محمد بن طالب بن محمد بن عقيل يقدم لنا تحدياته، ولكن الدوسري قادم مع الزعيم حمد بن غصاب بن جلهم آل حمدان الدوسري، يصل الدوسري بتحدياته الجميلة والرائعة. بينما أتابع المركز الثالث شعار الجربوعي مع المركز الثالث يقدم لنا أولنا مفوض محمود بن حمد بن علي بن حميد آل وهيبي، ولكن البداية الله يا سلام 500 متر الأخيرة والنهائية شعار البرنس يحكم القبضة على ناموس هذا الشوط من خلال تواجد مسبار محمد بن طالب بن محمد بن عقيل يقدم لنا تحدياته الجميلة والرائعة. الله يا سلام، هذا الشعار الكبير الذي عود جماهيره ومحبينه بالنواميس والانتصارات، شعار تميز أيضا في ميادين سباقات الهجن. شعارك يا البرنس يقدم لنا هذا الأداء مع مسبار، لكن تابع وصل هنا الفهد مبارك بن محمد بن قطامي آل فهيد المري في أول ظهور لهذا الاسم. يصل بن قطامي يخطف الأضواء، يخطف الناموس، يخطف السيارة مع الأمتار الأخيرة. سلام بن قطامي، سلام وتحية واحترام لمبارك بن محمد بن قطامي آل فهيد المري على هذا الفوز وهذا الانتصار. تهاني والناموس المركز الثاني. وصل مسبار محمد بن طالب بن محمد بن عقيل المركز الثالث. وصل مفوض لمحمود بن حمد بن علي بن حميد الوهيبي والمركز الرابع. المركز الرابع وصل الزعيم حمد بن غصاب بن جلهم الحمدان الدوسري، والمركز الخامس وصل الفارق محمد بن علي بن حمد بن علي المري. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا هذا الشوط، ولكن كان بن قطامي حاضرا مع الموعد ليخطف الناموس والسيارة مع الأمتار الأخيرة. تهانينا والناموس على هذا الفوز. 5 دقائق 52 ثانية 85 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لمبارك بن محمد بن قطامي آل فهيدة
المري على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما المركز الثاني وصل مسبار لمن قصر في هذا الشوط. ايضا توقيت الزمني 5 دقائق 53 ثانيه 81 جزء من الثاني. تهانينا والناموس محمد بن طالب بن محمد بن عقيل. المركز الثالث وصل مفوض وتوقيتها الزمني 5 دقائق 55 ثانيه 96 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس محمود بن حمد بن علي بن حميد الوهيبي. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، أسعد الله مساءكم بكل خير وبركة من هنا من ميدان التحدي ضمن مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. نتواصل مع انطلاقات هذا المساء الخاصة لسن الحقائق. ينطلق على بركة الله الشوط التاسع، وجائزة هذا الشوط سيارة نيسان بترول ستيشن تنتظر الفائز بالمركز الأول. نتابع مقدمة هذا الشوط والمركز الأول في هذا التحدي وفي هذا الانطلاق. على أول المراكز أم صلال للسيد محمد بن زايد بن سعيد بن مبارك آل محمد يحتل المركز الأول. بينما المركز الثاني القادمة والمنطلقة مشاهدي الأعزاء غزلان لراشد بن سالم بن حمد آل سنيد المري يتواجد في المركز الثاني. ننتقل مباشرة إلى المركز الثالث لنتابع حصانة للسيد حمد بن صالح بن حمد بشريدة العذبة المري يتواجد في هذا الانطلاق في 3 المراكز. بينما المركز الرابع رابع التحديات هول للسيد علي بن سالم بن فهيد آل زبدان المري يتواجد في المركز الرابع. ننتقل مباشرة لنتابع 5 المراكز تفاصيل للسيد علي بن فهيد بن محمد آل زبدان المري. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للنداء الأول للمراكز ال5 الأولى. ونتحول مباشرة إلى ركب الصدارة لنتابع مصلال على البداية. هذه مصلال على المركز الأول للسيد محمد بن زايد بن سعيد بن مبارك آل محمد على أول التحديات ينطلق مع مصلال. بينما المركز الثاني غزلان بشعار راشد بن سالم بن حمد آل سنيد المري يتواجد مع غزلان على ثاني المراكز. بينما المركز الثالث تفاصيل للسيد علي بن فهيد بن محمد آل زبدان المري يتواجد في المركز الثالث. المركز الرابع إحصانا للسيد حمد بن صالح بن حمد بشريدة العذبة المري يتواجد في المركز الرابع. بينما المركز الخامس هو السيد علي بن سالم بن فهيد آل زبدان المري يغير من مركز إلى مركز وفي طريق الانتزاع المركز الأول. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء يا من يتابع قناة الريان الفضائية. نتابع أحداث هذا الشوط والجائزة المنتظرة سيارة نيسان بترول ستيشن تنتظر الفائز بالمركز الأول. نعود مباشرة إلى البداية لنتابع أم صلال لا زالت محافظة على المركز الأول للسيد راشد بن سالم بن حمد آل سنيد المري. ولكن الدخول من الجانب الآخر هول تتدخل وتنطلق في المركز الثاني لعلي بن سالم بن فهيد آل زبدان المري مع المركز الثاني. المركز الثالث وصلت في هذا التحدي وانطلقت وطن لهادي بن حمد آل فطيح العجمي يتقدم في المركز الثالث. بينما المركز الرابع نتابع الوصول والتقدم في هذه اللحظات غزلان راشد بن سالم بن حمد آل سنيد المري. بينما المركز الخامس شعار بشريدة. وكذلك الأسماء القادمة تفاصيل تصل لعلي بن فهيد بن محمد آل زبدان المري 1500 متر عن الناموس والسيارة بالانتظار نيسان بترول ستيشن. ولكن نعود إلى البداية لنتابع الصدارة لنتابع التغيير اللي طرأ وجرى على مقدمة هذا الشوط. نتابع المركز الأول. هذه مشاهدينا الكرام الاتحادية بشعار المكسور محمد بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور يقتحم المركز الأول وينطلق مع الاتحادية. تعلن الانطلاق تتحد قواها في المركز الأول هذه الاتحادية مع المكسور. ولكن القادمة غزلان راشد بن سالم بن حمد آل سنيد المري المركز الثالث.
الثالث تفاصيل لعلي بن فهد بن محمد آل زبدان المري، ولكن القادمة في هذه اللحظة هول لعلي بن سالم بن فهد آل زبدان المري. وخامس المراكز أم صلال محمد بن زايد بن سعيد بن مبارك آل محمد. ولكن نعود إلى الاتحادية مع الكيلو المتر الأخير، الكيلو الخطير مشاهدي الأعزاء. دخلنا أجواء الكيلو مع هذا الانطلاق المميز. الاتحادية على الصدارة، الاتحادية مع الناموس محمد بن ناصر بن سالم بن فهد المكسور. ولكن القادمة غزلان تغازل الناموس. تنطلق في البداية راشد بن سالم بن حمد آل سنيد المري، غير مباشرة إلى المركز الأول ويتجه اتجاه صحيح إلى الفوز والناموس. السيارة بالانتظار، ولكن القادمة مشاهدينا الكرام نتابع الوصول. غارة لراشد بن حمد بن جر الله المري مع ثاني المراكز، ولكن خلاص الناموس مع غزلان، الفوز مع غزلان. راشد بن سالم بن حمد آل سنيد المري ينتزع السيارة مع غزلان. هذه غزلان مشاهدين الأعزاء تنطلق في الأمتار الأخيرة وتحقق هذا الناموس المميز في هذا المهرجان الغالي، مهرجان المؤسس. تهانينا والناموس لراشد بن سالم بن حمد آل سنيد المري على فوز غزلان بالمركز الأول. واختطاف السيارة المركز الثاني جاءت في غارة لراشد بن حمد بن جر الله المري. المركز الثالث كان الوصول من قبل صدى لمسعود بن محمد بن مسعود بن بطحان الدفين المري. المركز الرابع مشاهدينا الكرام غزاير. المركز الرابع والخامس دخول جماعي ما بين غزاير لراشد بن محمد بن علي الشيبة. والمركز الخامس سوف نتعرف مع لحظات الإعادة. إذا مشاهدين الأعزاء هذه المراكز الخمسة الأولى تحديات سن الحقائق في هذا المهرجان، مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. تابعنا غزلان فازت بناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس لراشد بن سالم بن حمد آل سنيد المري. 5 دقائق 53 ثانية 13 جزء من الثانية هو توقيت غزلان صاحبة المركز الأول وصاحبة كلمة الناموس. المركز الثاني مشاهدينا الكرام جاءت فيه غارة لراشد بن حمد بن جر الله المري. التوقيت الزمني 5 دقائق 57 ثانية و72 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل صدى لمسعود بن محمد بن مسعود بن بطحان الدفين المري. التوقيت الزمني 5 دقائق 59 ثانية بدون أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. إذا مشاهدي الأعزاء نذكر بصاحبة المركز الرابع في الشوط الماضي. كان الوصول مشاهدي الأعزاء مطلع للسيد محمد بن بطي الزعبي. إذا مشاهدي الأعزاء والمركز الخامس كان الوصول من قبل تفاصيل لعلي بن فهد بن محمد آل زبدان المري. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. تتواصل التحديات والإثارة من هنا من ميدان التحدي مع انطلاقة 10 الأشواط وشوط خاص للقعدان الحقائق من مسافة 4 كيلومترات. وجائزة هذا الشوط سيارة. للمركز الأول نتابع المقدمة والصدارة مشاهدي الأعزاء. الشيب للسيد حمدان بن علي بن محمد الغفراني المري على أول المراكز. بينما المركز الثاني يتواجد مهاجر بشعار صالح بن مبارك بن حمد بن هاملة المري يتواجد في المركز الثاني. بينما المركز الثالث القادم نجد للسيد راشد بن صالح بن هزاع العذبة المري يتواجد في المركز الثالث من خلال تقدم نجد. بينما المركز الرابع الوصول والتقدم في هذه اللحظات في هذا الانطلاق وفي هذا الحضور. شهلول يحضر في هذه اللحظات في المركز الرابع للسيد محمد بن علي بن حمد الفهيدة المري يتواجد في المركز الرابع. وخامس المراكز أتابع المتسلل في هذه اللحظات والمنطلق في هذا الأداء الكبير وحضور أيضا شعار
مبارك بن محمد بن حمد الفيدة المري مع شاهين. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للمراكز الخمسة الأولى في الشوط العاشر الخاص للقعدان الحقائق، أشواط الصغار في هذا المهرجان الغالي مهرجان المؤسس. ولكن نعود إلى الصدارة لنتابع شعار بن هاملة مع مهاجر يريد أن يهاجر بناموس هذا الشوط. صالح بن مبارك بن حمد بن هاملة المري يتواجد في المركز الأول، يقدم لنا مهاجر في أول التحديات، ولكن القادم مع ثاني المراكز. القادم مشاهدينا الكرام الوصول والتقدم من قبل الشيب للسيد حمدان بن علي بن محمد الغفراني المري يتواجد في المركز الثاني. المركز الثالث أتابع المنطلق شاهين مبارك بن محمد بن حمد الفيدة المري مع المركز الثالث. بينما المركز الرابع الوصول والتقدم في هذا الانطلاق وفي هذا الحضور شاهين يحضر في هذه اللحظات مشاهدي الأعزاء. القادم في هذه اللحظات شاهين لراشد بن حمد بن محمد الغفراني المري على مستوى المركز الرابع. بينما ننتقل مباشرة لنتابع القادم على خامس المراكز السامي يصل بشعار سالم بن حمد بن سعود الفيدة المري. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للمراكز الخمسة الأولى. وأرى سيل جارف قادم من المراكز الخلفية بقدوم شعارات كبيرة سوف تحضر في الكيلو المتر الأخير. ولكن نعود إلى مهاجر مشاهدينا الأعزاء على المركز الأول يتواجد بن هاملة. صالح بن مبارك بن حمد بن هاملة المري يريد أن يهاجر بهذا الناموس. هذا هو مهاجر ينطلق على الصدارة. ولكن القادم في هذه اللحظة نتابع الوصول للشيب حمدان بن علي بن محمد الغفراني المري مع المركز الثاني. والقادم كذلك شاهين للسيد مبارك بن محمد بن حمد الفيدة المري. والقادم أحلى وصل في هذا التحدي شيبان بن حمد بن خالد الشهواني ينطلق في هذه اللحظات في المركز الرابع مع لائحة ال2 كيلومترات، لائحة الكيلو والنصف. نتابع الأسماء، نتابع الشعارات الخطيرة. يصل شعار بن قريع في هذا التحدي ليقدم لنا السيل بخيت بن علي بن حمد المري يتقدم في المركز الخامس. وكذلك شعار الزبداني مع عز الجيش سالم بن فهد بن براك الزبداني المري مع المركز الخامس. ولكن نعود إلى الصدارة. الله يا مهاجر ما شاء الله تبارك الرحمن على هذا الأداء الجميل وعلى هذا العرض الممتاز اللي يقدمه مهاجر. شعار صالح بن مبارك بن حمد بن هاملة المري يتواجد على المركز الأول. هذا هو شعار بن هاملة أحد الشعارات الخطيرة في هذا العالم الساحر. يتواجد مع مهاجر مع الناموس. هاجر مهاجر إلى بر الأمان إلى الناموس إلى الزعفران. مهاجر مع الناموس. سلام يا بن هاملة، سلام يا مهاجر، سلام على هذا الأداء الجميل. يعلن الانفراد عن بقية المراكز وينطلق مشاهدين الأعزاء بالناموس السيارة مع مهاجر. تهانينا والناموس لصالح بن مبارك بن حمد بن هاملة المري على هذا الفوز. وتألق مهاجر في هذا الشوط لحظات الوصول إلى خط النهاية معلن الفوز بالناموس. تهانينا والناموس والتوقيت يتحطم تحت أقدام مهاجر. سلام يا بن هاملة، سلام على هذا الإنجاز الكبير. المركز الثاني شيبان بن حمد بن خالد الشهواني. المركز الثالث كان الوصول من قبل شاهين لمبارك بن محمد بن حمد الفيدة المري. المركز الرابع جاء في مشاهدينا الأعزاء السيل بخيت بن علي بن حمد بن قريع المري. المركز الخامس وصل في مشاهدينا الكرام جاء في عز الجيش لسالم بن فهد بن براك الزبداني المري. إذا مشاهدي الأعزاء تهانينا والناموس لبن هاملة على فوز مهاجر صالح بن مبارك بن حمد بن هاملة المري. التوقيت الزمني 5 دقائق 47 ثانية 14 جزء من الثانية هو التوقيت الأفضل في مساء هذا اليوم. تهانينا والناموس. المركز الثاني جاء في مشاهدينا الكرام شاهين لشيبان بن حمد بن خالد الشهواني والتوقيت الزمني 5 دقائق 52 ثانية و20 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث حل فيه شاهين لمبارك بن محمد بن حمد الفيدة المري. التوقيت الزمني 5 دقائق 56 ثانية 4 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الكرام ينطلق شوطنا 11
للبكار الحقائق، ومن مسافة 4 كيلومترات متابعينا مشاهدينا الأعزاء انطلقت هذه الأسماء واندفعت هذه الشعارات. على بركة الله وتوفيقه تقدم مباشرة مع المركز الأول، وجنا مع المركز الأول من تتقدم مع الصدارة. إذا متابعينا الكرام أيضا جائزة هذا الشوط نيسان باترول ستيشن للفائز بالمركز الأول، وجنا مع الصدارة بشعار حمد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور من يقدم لنا وجنا على أول الأسماء. المركز الثاني، ثاني التحديات وثاني المراكز من تنطلق على ثاني التحديات. نشوف المركز الثاني بهذا الأداء الكبير بهذا العرض المميز تنطلق تشريف مبارك بن عبد الله بن محمد بن صقر المنصوري يقدم لنا تشريف من تنطلق بدورها إلى المركز الأول. المركز الثالث وصلت في هذه اللحظات تنطلق الكايدة مع المركز الثالث. سالم بن محمد بن حران آل فهيد المري يقدم لنا الكايدة على ثالث التحديات. المركز الرابع، رابع المراكز، يصل شعار الامبراطور مع الحذرة محمد بن علي بن حمد بن علي بن قريع على رابع المراكز. المركز الخامس سجال على خامس الأسماء فهد بن محمد بن راشد بن محمد الدوسري من ينطلق على خامس التحديات. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام أعود مع المركز الأول، أعود مع الصدارة تشريف مبارك بن عبد الله بن محمد بن صقر المنصوري يقدم لنا تشريف في هذه اللحظات. المركز الثاني وصلت وجنا حمد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور يقدم لنا وجنا، ولكن سبل فيحاء بن ظافر بن عبد الهادي آل رشيد يقدم لنا سبل في هذه اللحظات. المركز الرابع الكايدة مع المركز الرابع الكايدة سالم بن محمد بن حران آل فهيد البري يقدم لنا الكايدة على رابع المراكز. المركز الخامس شعار الامبراطور يقدم لنا الحذرة مع المركز الخامس. محمد بن علي بن حمد بن قريع المري يتقدم على خامس الأسماء. ولكن متابعينا الكرام مشاهدينا الأعزاء أينما كنتم أعود مع سبل مع المركز الأول، سبل مع الريادة النيسان باترول ستيشن. انطلقت سبل إلى النيسان إلى المركز الأول. الله يا سبل، فيحان بن ظافر بن عبد الهادي آل رشيد يقدم لنا سبل على أول الأسماء. المركز الثاني وصلت في هذه اللحظات، وصلت في هذه الأثناء وجنا حمد بن جار الله بن سالم بن فهيد المكسور يقدم لنا وجنا في هذه اللحظات على ثاني الأسماء. المركز الثالث وصلت في هذه اللحظات تنطلق وعد يا وعد جابر بن دغيم بن مطلق الهاجري يقدم لنا وعد في يوم العهد. تنطلق مع المركز الرابع. المركز الخامس، خامس الأسماء تندفع على خامس التحديات. هذه الشعارات المميزة، هذه الأسماء الكبيرة، الكيلومتر الأخير، الكيلومتر الخطير، الكيلومتر المثير، كيلو النيسان باترول. أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، أعود مع الصدارة. سبل يا سبل، ولكن غيرت الكايدة، انطلقت مع المركز الأول الكايدة وغصابة مع المركز الثالث حمد بن عبد الله بن سعيد بن محمد آل بخيت. وأيضا تتقدم شخصية حامد بن علي بن مايقة الأحبابي وشعاري وعد. جابر يا بن
بن مطلق، يا الهاجري ينطلق مع وعد، ولكن يعود مع الكايدة. الكايدة يا الكايدة، الكايدة يا الكايدة، الكايدة يا الكايدة. وصلت غصابة، وصلت غصابة، غصابة والكايدة، غصابة والكايدة. الأمتار الأخيرة، اللحظات الحاسمة. الكايدة مع المركز الأول. سالم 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 من يقدم لنا الكايدة، ولكن غصابة حمد بن عبد الله بن سعيد آل بخيت. الكايدة غصابة، غصابة الكايدة. النيسان باترول، النيسان باترول، النيسان باترول ستيشن. الكايدة غصابة، غصابة، غصابة الكايدة، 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 الكايدة. سلام يا الكايدة، سلام. سالم بن محمد بن حران آل فحيدة المري المركز الثاني. غصابة حمد بن عبد الله بن سعيد آل بخيت المركز الثالث. سبل فيحان بن ظافر بن عبد الهادي الرشيد المركز الرابع. مزهلة ابراهيم بن راشد بن ابراهيم بن راشد آل بحيح المركز الخامس. وعد جابر بن دغيم بن مطلق الهاجري. اذا متابعينا مشاهدينا الكرام، تهانينا والناموس لمالك الكايدة سالم بن محمد بن حران الفحيدة. توقيت الزمني 5 دقائق 52 ثانية 80 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثاني. وصلت غصابة حمد بن عبد الله بن سعيد بن محمد آل بخيت. التوقيت الزمني 5 دقائق 52 ثانية 82 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثالث. سبل فيحان بن ظافر بن عبد الهادي الرشيد 5 دقائق 55 ثانية 53 جزء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام، يتجدد اللقاء في هذه الأشواط المسائية ومنافسات مهرجان المؤسس. شوطنا الثاني عشر ينطلق قبل لحظات، شوط خاص بالقعدان. نتابع هذه الانطلاقة ضمن هذه الأشواط المسائية، أشواط أيضا خاصة بسن الحقائق، أشواط الجوائز العينية. نتابع أيضا هذه الانطلاقة، نسير هناك مع هذه الأسماء المتواجدة والباحثة عن الفوز والانتصار. الإحصان يبدأ بالبداية، يتقدم مع أول المراكز لسعد بن محمد بن سالم بن جهويل على أول المراكز، بينما أتابع ثاني الأسماء يصل المحنك هنا بشعار مسلم بجار الله بن مسلم النابت، بينما وصول هناك من الجانب الآخر يتقدم الريان مبارك بن عبد الله بن غريم الدوسري قادم مع الريان مع ثالث المراكز، يغير بدوره إلى ثاني المراكز. الريان قادم للصدارة، بينما أتابع رابع الأسماء يصل الحذر عبد الله بن راشد بن زيد آل بحيح المري يتقدم مع رابع المراكز. وخامس الأسماء وصول من سمران يتقدم في هذه اللحظات بشعار سعيد بن سالم الحريري. الله القادم سمران مع خامس المراكز بقيادة زميلنا مسعود بن سالم الحريري يتقدم مع خامس المراكز. هذه الأسماء الخمس الأولى المنطلقة في هذا الشوط، ولكن العودة هناك إلى الريان. الريان ينطلق على الصدارة مبارك بن عبد الله بن غنيم الدوسري مع البداية والصدارة وانطلاقة الريان المميزة في أول المراكز، بينما أتابع ثاني الأسماء يصل الإحصان يتقدم الإحصان بإشعار سعد بن محمد بن سالم بن جهويل يتقدم مع ثاني المراكز، بينما وصول في ثالث المراكز وصل المحنك مسلم بجار الله بن مسلم النابت المري يتقدم مع ثالث المراكز، بينما أتابع الهجوم وصول من هذه الأسماء. وصل الحذر عبد الله بن راشد بن زيد آل بحيح المري قادم مع رابع المراكز. وخامس الأسماء وصول من مروح سالم بن علي بن فيدا زبدان المري يتقدم مع خامس
المراكز في هذه اللحظات. الله يا الأسماء قادمة، وتابع الأسماء وتابع شعار الحريري وشعار أيضا القادم هناك من الجانب الآخر. الله غازي يصل، حسين بن راشد بن حسين بن سعيد الجربوعي شعار بالعرج يتقدم في هذه اللحظات. الأسماء قادمة مشاهدينا متابعين الكرام، ولكن أعود مع البداية. هناك الريان على الصدارة 1200 ما تبقى عن ناموس هذا الشوط. الريان مبارك بن عبد الله بن غنيم آل دواس الدوسري يتقدم مع الريان، ينطلق مع الريان بأداء ممتاز هنا على الصدارة والبداية. ولكن شوف القادم وصل مروح سالم بن علي بن فيدا الزبدان المري يتقدم مع ثاني المراكز. وهنا الحذر عبد الله بن راشد بن زيد آل بحيح المري، ووصول هناك من سمران سعيد بن سالم الحريري قادم مع هذه اللحظات، ووصول من أشقر بخيت بن علي بن حمد المري. والقادم وصل الفايز شعار بن دلموك يتقدم علي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك مع الفايز. وهنا القادم شفاوي زيد بن محسن بن علي بن طيثاب بن ديلة. ولكن أعود إلى مقدمة الشوط، حذاري من الحذر على الصدارة عبد الله بن راشد بن زيد آل بحيح يتقدم مع أول المراكز. ولكن شوف شفاوي قادم، شفاوي والفايز هناك قادم في هذه اللحظات. وشعار بن قريع الله يا الانتصار، الله يا التحديات الأخيرة مع الحذر عبد الله بن راشد بن زيد آل بحيح المري يتقدم، ينطلق بناموس هذا الشوط. الحذر وهناك شفاوي، ولكن الحذر خط النهاية اللحظات الأخيرة مع الحذر. تهانينا والناموس لعبد الله بن راشد بن زيد آل بحيح المري. ثاني المراكز وصل شفاوي زيد بن محسن بن علي بن طيثاب بن ديلة. ثالث المراكز كان الوصول من الفايز علي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك. رابع المراكز وصل أشقر بخيت بن علي بن حمد المري. وخامس المراكز وصل الريان مبارك بن عبد الله بن غنيم الدوسري. هكذا كانت النتيجة مشاهدين الكرام متابعينا في كل مكان. نعود بالتوقيت الزمني ولحظة وصول الحذر إلى خط النهاية. 5 دقائق 53 ثانية 76 جزء من الثانية الثانية لعبد الله بن راشد بن زيد آل بحيح المري. ثاني المراكز كان الوصول من شفاوي ب5 دقائق 54 ثانية 12 جزء من الثانية لزيد بن محسن بن علي بن طيثاب بن ديلة. ثالث المراكز وصل الفايز بتوقيت 5 دقائق 54 ثانية 76 جزء من الثانية لعلي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الكرام، على بركة الله وتوفيقه ينطلق شوطنا الثالث عشر للابكار الحقائق، ومن مسافة 4 كيلومترات. جائزة هذا الشوط نيسان باترول ستيشن. إذا متابعينا مشاهدينا الأعزاء، تقدم مباشرة مع المركز الأول البداية والصدارة. من تتقدم على أول الأسماء مقدامة، من تتقدم مع المركز الأول محمد بن حمد بن علي آل بريس المري يقدم لنا مقدامة على أول المراكز. المركز الثاني آسيا مع المركز الثاني جاسم بن عبد الله بن حمد العطية يصل في ثاني التحديات في مركز الوصافة مع آسيا. المركز الثالث تصل محارة على ثالث الأسماء، محارة مع المركز الثالث تتقدم محارة
محارة بشعار محمد بن خالد بن عبد الله العطية يتقدم مع محارة. المركز الرابع تصل مجرة مع المركز الرابع علي بن عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي يقدم لنا مجرة على رابع. الأسماء المركز الخامس تصل في هذه اللحظات تتقدم مع المركز الخامس عهود مع المركز الخامس عوضة بن راشد بن علي آل بريص المري. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام هذه النتيجة للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، أعود مع الصدارة. الله يا آسيا غيرت وانطلقت مع المركز الأول. جاسم بن عبد الله بن حمد العطية يقدم لنا آسيا على أول الأسماء. المركز الثاني تصل في ثاني التحديات محارة مع المركز الثاني. محمد بن خالد بن عبد الله العطية يقدم لنا محارة من غيرت وانطلقت مع المركز الأول. الله يا المشاغب يقدم لنا محارة. المركز الثالث تصل في ثالث الأسماء تتقدم مجرة يا مجرة تنطلق بشعار الزعبي علي بن عبد الله بن راشد الزعبي يقدم لنا مجرة. هنا في مجرة التحدي، في مجرة المنافسة، في مجرة الناموس والانتصار. المركز الرابع وصلت في هذه اللحظات مقدامة مع رابع الأسماء محمد بن حمد بن علي آل بريص المري يقدم لنا مقدامة. المركز الخامس وصلت عهود في يوم الوعود عوضة بن راشد بن علي آل بريص المري يتقدم مع المركز الخامس. وأيضا تصل الحذرة وتصل هملولة. ولكن متابعينا الأعزاء أعود مع المركز الأول، أعود مع آسيا مع المركز الأول. آسيا جاسم بن عبد الله بن حمد العطية يقدم لنا آسيا مع المركز الأول. مقدامة مع المركز الثاني محمد بن حمد بن علي آل بريص المري. مجرة مع المركز الثالث، مجرة على ثالث الأسماء علي بن عبد الله بن راشد الزعبي يقدم لنا مجرة. ورابع الأسماء وصل بن سفران يقدم لنا هملولة. عبد الله بن مسهر بن علي بن سفران المري يقدم لنا هملولة. وأيضا تتقدم في هذه اللحظات الحذرة يا غازي، الحذرة يا غازي بن محمد بن حبيب العتيبي. ولكن أفسحوا المجال، أفسحوا الطريق. وصلت السنافية حمد بن سعد بن حمد الغفراني المري من خرقت الصفوف وانطلقت مع المركز الأول، انطلقت مع النيسان باترول ستيشن. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله على هذا العرض الكبير، العرض المميز وأكثر من مميز. انطلقت السنافية ولكن الزعبي واصل مع مجرة يا مجرة يا الواثق، مجرة يا مخوف. الله السنافية مع المركز الأول، السنافية مع المركز الأول. اللحظات الأخيرة مجرة يا الزعبي، مجرة يا الزعبي، مجرة يا الواثق، مجرة. انطلقت مجرة على ثاني الأسماء. ولكن السنافية مع النيسان باترول. سلام يا السنافية، سلام يا السنافية، سلام يا السنافية، سلام. حمد بن سعد بن حمد الغفراني المري تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني وصلت مجرة علي بن عبد الله بن راشد الزعبي. المركز الثالث هيبة بخيت بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح. المركز الرابع الحذرة غازي بن محمد بن حبيب العتيبي. المركز الخامس الذيبة عبد الهادي بن صالح بن حمد بن قبعان المري. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس لمالك السنافية حمد بن سعد بن حمد الغفراني المري على هذا الفوز والانتصار. التوقيت الزمني 5 دقائق
56 ثانية 61 جزء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني وصلت مجرة علي بن عبد الله بن راشد الزعبي 5 دقائق 57 ثانية 19 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث هيبة بخيت بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح. التوقيت الزمني 5 دقائق 57 ثانية 39 جزء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار. التواصل مستمر مشاهدينا الكرام مع هذه الانطلاقات. ينطلق شوطنا الرابع عشر قبل لحظات بأسمائه وشعاراته اللامعة. نتابع هذه الانطلاقة، شوط خاص بالقعدان وجائزة سيارة تويوتا لاند كروزر بيك اب في الانتظار للفائز بالمركز الأول. أبدأ مع البداية وأتابع الصدارة وأول المراكز هنا مع حرب صالح بن مسلم بن طالب بن عقيل من ينطلق في البداية والصدارة، بينما أتابع ثاني الأسماء يصل معزز مبارك بن عبد الله بن غريم الدوسري، بينما القادم من الجانب الآخر في هذه اللحظات وصول من الطاير حمد بن عنزان بن محمد بن عنزان النعيمي يتقدم مع ثالث المراكز. رابع الأسماء وصل الأطلسي أحمد بن عيسى بن حمد بن محمد الكعبي يتقدم مع رابع المراكز. وخامس الأسماء يصل سهيل الحميدي بن راشد بن علي بن مقارح. هذه الأسماء مشاهدينا الكرام الخمس الأولى المنطلقة في هذا الشوط، ولكن العودة هناك مع البداية والصدارة. حرب على البداية والانطلاق الأول. صالح بن مسلم بن طالب بن عقيل يتقدم مع حرب على أول المراكز، ولكن معزز يعزز موقفه. القادم مع ثاني المراكز مبارك بن عبد الله بن غريم الدوسري. وهنا أتابع التدخل وصول في هذه اللحظات وانطلاق من الأطلسي أحمد بن عيسى بن حمد الكعبي ينطلق ويغير بدوره إلى ثاني المراكز، ولكن أتابع القادم وصل شاهين محمد بن علي بن حمد الفهيد المري يتقدم في هذه اللحظات مع رابع المراكز. يتقدم أيضا شاهين هنا بهذا التحدي، ولكن النجادي محمد بن جابر بن سالم بن لزيوح قادم في هذه اللحظات مع خامس المراكز. هذه الأسماء، هذه الشعارات المتواجدة في هذا الشوط، ولكن العودة هناك مع شعار الكعبي يغير على الصدارة. الأطلسي ينطلق بالبداية أحمد بن عيسى بن حمد الكعبي هنا مع البداية مع الصدارة، ولكن معزز مبارك بن عبد الله بن غنيم الدوسري قادم مع ثاني المراكز مع ثاني التحدي. شوف الأسماء، شوف التحدي. والقادم هنا حرب صالح بن مسلم بن طالب بن عقيل قادم مع هذه اللحظات، ولكن الأسماء القادمة أتابع شاهين محمد بن علي بن حمد الفهيد المري، ولكن الله وصل النجادي مع هذه اللحظات. محمد بن جابر بن سالم بن لزيوح يغير إلى الصدارة، يغير مع النجادي مع أول المراكز. الله باللزيوح مع البداية والصدارة مع النجادي، ولكن شوف القادم وصل مكلف شنار بن محمد الهاجري القادم مع هذه اللحظات. الله الأسماء القادمة، ولكن العودة إلى الصدارة. العودة هناك مع البداية النجادي على الصدارة محمد بن جابر بن لزيوح مع أول المراكز مع الانطلاق الأول، ولكن شوف القادم وتابع شاهين محمد بن علي بن حمد الفهيد المري شعار بن عايض القادم مع هذه اللحظات. الله يا بن لزيوح، ولكن شوف القادم، شوف أيضا الوصول. وصل شعار شنار القادم مع هذه اللحظات. شنار بن محمد الهاجري يغير مع مكلف أهالي ميدان الشهيد. الله الناموس هنا، الناموس مع مكلف
مكلف يذهب بناموس هذا الشوط، ولكن شوف القادم، شوف الاسماء. وصل عز، غير عز، حمد بن محمد بن علي الشراب يغير مع اللحظات الاخيره. الله يا عز، عز على الصداره، ولكن الله وتابع عز ايضا. علي بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح قادم مع ثاني المراكز، ولكن عز الشراب، عز الشراب مع هذا الانتصار. عز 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 يظفر بناموس هذا الشوط. حمد بن محمد بن علي الشراب ينتصر مع عز بناموس مميز. تهانينا والناموس لمالك عز حمد بن محمد بن علي الشراب. ثاني المراكز كان الوصول، وصل في ثاني المراكز عز لعلي بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح. ثالث المراكز وصل مشاهدينا الكرام مياس علي بن عبد الهادي بن سالم بن تويم المري. رابع المراكز وصل براق حمد بن علي بن محمد الفهد المري. وخامس المراكز وصل في خامس المراكز مكلف شنار بن محمد الهاجري. نعود بالتوقيت الزمني ولحظة وصول عز 5 دقائق 54 ثانية 91 جزء من الثانية. التهنئة لحمد بن محمد بن علي الشراب على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز أيضا وصول من عز لعلي بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح ب5 دقائق 55 ثانية 85 جزء من الثانية. المركز الثالث وصل مياس ب5 دقائق 55 ثانية 87 جزء من الثانية. الثانية لعلي بن عبد الهادي بن سالم بن تويم المري. تهانينا والناموس للجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق الشوط الخامس عشر، وجائزة هذا الشوط هي أيضا هناك جي أمس يوكن ستيشن للفائز بالمركز الأول. نتابع وإياكم في هذه اللحظات انطلاقة الشوط الخامس عشر. الشوط الخامس عشر للحقائق البكار، المقدمة والصدارة في هذا الشوط في هذا المهرجان الغالي على قلوب الجميع. هنا نتابع وإياكم البارقة لجاسم بن محمد بن حمد الوهيبي على المقدمة، بينما أرى التسلل في هذه اللحظات من حضور لفيصل بن سالم بن علي بن جابر الحنزاب المري مع المركز الأول. غيرت على المقدمة في هذه اللحظات. نتابع وإياكم في هذا الأداء والتميز، بينما النقلة على المركز الثاني الوصول من مياسة لحامد بن علي بن مايقة الإحبابي، هذا الشعار اللي أيضا تميز في الفترة الصباحية هنا. بينما المركز الرابع أيضا الثالث اللي وصلت من الجانب الأيمن. نتابع في هذه اللحظات اللي قادمة هناك اللي هي جبارة لسعيد بن حمد بن جابر بوسندية المري بقيادة شعار، هذا بشعار بن جبران معروف لدينا. بينما المركز الثالث نتابع الوصول من نوها لسعيد بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت المري. بينما المركز الرابع نتابع ديار علي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك من سجل نقطة في الفترة الصباحية. نتابع المركز الخامس، الله يا سلام، ريام راشد بن محمد بن حمد بن حبونه المري قادم مع ريام على المركز الخامس. ولكن شوف اللي تدخلت وغيرت من مركز الى مركز. الله يا هذه اللحظات نتابعها اللي وصلت يا سلام المتحدة لمحمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. الله يا ابو ناصر مشارك في هذا المساء. نتابع في هذه اللحظات راعي الفايز في المركاض الماضي. الله على هذا الاداء نشاهده بقدومه في هذه اللحظات مع المتحده اللي قادمه مع المركز الثالث. ولكن بنعود الى مقدمه الشوط الى بن مايقه يا سلام يا بن مايقه هنا مع مياسه يا سلام يا بن مايقه لابس عقال السبق منكوس. يا سلام يا راعي مياسه اللي في مقدمه الشوط يا سلام. واليوكن بالانتظار هناك مع خط النهايه حامد بن علي بن مايقه الاحبابي مع المركز
المركز الأول، بينما المركز الثاني حضور لفيصل بن سالم بن علي الحنزاب على المركز الثاني. المركز الثالث الشنجل قادم مع المتحدة محمد بن ناصر بن محمد الشنجل المري. المركز الرابع نتابع هنا جبارة لسعيد بن حمد بن جابر بوسندية هنا بن جبران قادم في هذه اللحظات. المركز الخامس نتابع المركز الخامس والوصول من فزعة أحمد بن عيسى بن حمد بن محمد الكعبي. الله يا هذا الشوط والتحدي والتنافس، يا سلام. مياسة وحضور على المقدمة، مياسة وحضور على التحدي على التنافس. شاهد يلي بتشاهد، شاهد مياسة مع الكيلو وال500 متر الأخيرة. مياسة على المقدمة بدأت بالانطلاق، أعطت إشارة البدء بالاندفاع. يا بن مايقة يا بن مايقة يا بن مايقة، وين بنرسل السلامات يا بن مايقة مع هذه مع العامرية. الله يا سلام يا سلام يا بن مايقة هنا بانطلاقة مياسة اللي في مقدمة هذا الشوط. هنا نتابع في هذه اللحظات، نتابع اندفاعها، نتابع مياسة المنطلقة لحامد بن علي بن مايقة الأحبابي مع المركز الأول. المركز الثاني حضور مع المركز الثاني، نتابعها لفيصل بن سالم بن حنزاب على المركز الثاني. المركز الثالث شوف المتحدة محمد بن ناصر بن محمد الشنجل المري. هناك جبارة لسعيد بن حمد بن جابر أيضا بوسندية. المركز الخامس اللي قادمة هناك في هذه اللحظات نشاهدها قادمة على المركز الخامس باندفاعتها وانطلاقتها. ولكن الله يا سلام، هنا التحدي هنا المنافسة. ولكن الله شوف المتحدة اللي قادمة المتحدة هناك في هذه اللحظات. ولكن الله مياسة يا مياسة الله يا مياسة. ها هي مياسة اللي تشاهدونها أمامكم تنفرد، تقوم وتنفرد أيضا مع اندفاعتها. مياسة غادرت بالسيارة، غادرت بالفوز إلى أهل العامرية. يا سلام يا الشاعر حامد بن علي بن مايقة الأحبابي، سلام وتحية واحترام مع مياسة. نشاهد هذا الأداء والتميز مع حامد بن علي بن مايقة الأحبابي باندفاعتها في هذا الشوط. تغادر بالناموس وأيضا في رصيدها نقطة في أحد المحليات. سلام وتحية واحترام هنا، وأيضا الشكر لسويدان المالكي. وأيضا نتابع هنا هذا الأداء. سلام لي أيضا مالك مياسة حامد بن علي بن مايقة الأحبابي اللي انتزعت أيضا السيارة في هذا المساء. سلام وتحية واحترام مع هذا الفوز وساعة وصلها إلى خط النهاية. المركز الثاني وصلت هنا المتحدة لمحمد بن ناصر الشنجل. المركز الثالث وصلت على المركز الثالث اللي هي خود لخالد بن عبد الله بن راشد بن قرح. المركز الرابع هقوى لراشد بن مبارك بن زايد المطوع الخيارين. المركز الخامس وصلت هناك جبارة سعيد بن حمد بن جابر بوسندية المري. شاهدنا هذا الشوط، شاهدنا هذا التألق المسائي. سلام وتحية واحترام لمياسة. يا سلام على هذا الشكل الممتاز والأداء الأميز والفوز المستحق مع مياسة. هنا نتابعها في هذه اللحظات وساعة وصولها إلى خط النهاية. معلنه الفوز والناموس 5 دقائق 56 ثانية 75 جزء من الثانية. تهانينا لمالك مياسة حامد بن علي بن مايقة الأحبابي والسلامات لأهل العامرية. بينما المركز الثاني المتحدة توقيتها 5 دقائق 58 ثانية 5 أجزاء من الثانية. تهانينا لمالك المتحدة محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل، ونهنيك راشد أيضا على هذا الفوز. بينما المركز الثاني أو المركز الثالث اللي هي خود أيضا توقيتها 5 دقائق 58 ثانية 61 جزء من الثانية. تهانينا لخالد بن عبد الله بن راشد بن عبد الله بن قرح المري. شاهدنا هذا الشوط وشاهدنا تحديات هذا الشوط واندفاعته. أيضا هناك شوط قادم في هذه اللحظات نتابع وإياكم هنا هذا الانطلاق والاندفاع مع الشوط السادس عشر والمخصص للحقائق القعدان. نتابع وإياكم هنا اندفاعته في هذه اللحظات. هنا هذا الانطلاق والاندفاع مع المراكز الأولى المتقدمة. أيضا نتابع هنا المقدمة مع الفارس
الفارس لطالب بن حمد بن محمد بن طفله المري، هنا بقيادة الزعيم علي بن حمد بن طفله من يرافقه في هذه اللحظات. نتابع الفارس من لديه نقطة في أحد المحليات الماضية، بينما المركز الثاني نتابع القدوم من عز الجيش جابر بن ناصر بن محمد المري أيضا هنا مع المركز الثاني في هذه اللحظات. المركز الثالث والقدوم هنا نتابع غازي حمد بن خميس بن سالم الهاشمي مع المركز الثالث. المركز الرابع هناك من الجانب الأيمن نتابع في هذه اللحظات القدوم مع شعار بن حلفان اللي من الجانب الأيمن نتابع في هذه اللحظات بانطلاقته واندفاعته اللي واصل هناك، اللي هو أيضا يصن الفال حمدان بن علي بن محمد الغفراني هنا بن حلفان قادم. بينما المركز الخامس نتابع في هذه اللحظات الوصول من مبلش علي بن عبد الله بن علي المري قادم مع مبلش على المركز الخامس، بينما أرى اسم جديد من الجثجاث لراشد بن سعيد بن وضحة المري. ويلا يا ابو سعيد روح يا ابو سعيد هنا بانطلاقتك مع انطلاقه ايضا هنا من اندفع معنا في هذه اللحظات مع الجثياث اللي قادم، ولكن بنعود الى مقدمه الشوط، الى الصداره، الى الاندفاع. في المركز الاول عز الجيش جابر بن ناصر بن محمد بن ثاقبه بن ناصر المري على المركز الاول، بينما المركز الثاني ها هو الفال على المركز الثاني حمدان بن علي بن محمد بن حلفان المري مع المركز الثاني. المركز الثالث نتابع في هذه اللحظات غازي حمد بن خميس بن سالم الهاشمي مع المركز الثالث. المركز الرابع هنا ايضا الفارس طالب بن حمد بن محمد بن طفله المري قادم مع الفارس على المركز الرابع. والمركز الخامس قناص لراشد بن سالم بن محمد بن علي بن دوحه المري قادم مع قناص على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى. كما خلف الخمس المراكز شاهد يلي بتشاهد، شاهد أيضا شوف أيضا. شكرا يا مخرجنا على هذه اللقطة الجميلة لهذه الأعداد الهائلة اللي قادمة كلها أيضا تبغي المقدمة، تبغي السيارة اللاند كروزر البيك اب للفائز بالمركز الأول. يا سلام يا سلام يا سلام، الله يا سلام. بنعود مع المقدمة، بنعود مع عز الجيش جابر بن ناصر بن محمد المري ايضا على المركز الاول، على المقدمة، على الصدارة. هنا يبدو لي ان بن عفرة ايضا هنا في المقدمة، بينما المركز الثاني نتابع في هذه اللحظات المركز الثاني الفال حمدان بن علي بن محمد بن حلفان المري. المركز الثالث غيث صالح بن مسلم بن طالب بن عقيل قادم في هذه اللحظات. ولكن شوفوا بن دوحة قادم مع قناص راشد بن سالم بن دوحة المري. والفارس قادم لطالب بن حمد بن محمد بن طفلة المري. يا سلام يا هذا الشوط، يا سلام يا هذا التحدي. بينما رسم جديد ينضم هناك ايضا قدوم من صوغان سالم بن جابر بن راشد الهدي المري. ولكن بنعود الى سيد الموقف عز الجيش. وان سالتونا عن الموقع فنحن عند 800 متر الاخيره، 800 متر الاخيره. الله يا سلام يا سلام. هنا في هذه اللحظات شوفوا القادم ابن عقيل قادم في هذه اللحظات، وايضا المريخي قادم. ولكن شاهد اللي قادم ايضا ابن هدي صوغان لسالم بن جابر بن راشد الهدي قادم في هذه اللحظات. الله ابن عقيل يشكل الخطر الاكبر. الله يا ابو فيصل يا ابو فيصل الله على هذا الاداء والتميز هنا مع انطلاقته في هذه اللحظات. الله يا غيث الله يا غيث، يا سلام يا غيث. ايضا خبرتني قبل انطلاقه الشوط وايضا علمتني انه موجود غيث في هذا الشوط. وسلام كفيت ووفيت يا ابو فيصل، كفيت ووفيت يا صالح يا بن مسلم يا ابن عقيل. والتهنئه ايضا من المخرج العزيز بن خزينه يهنيك محمد. بينما ايضا نهني فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل الشاب الطموح. سلام يا فيصل، سلام يا فيصل، سلام يا صالح يا بن مسلم على هذا الفوز بالسيارة. تهانينا والناموس على هذا الفوز وساعة الوصول إلى خط النهاية. المركز الثاني قناص راشد بن سالم بن محمد بن علي الدوحة المري. المركز الثالث وصل عز الجيش لجابر بن ناصر بن محمد المري. المركز الرابع
المركز الرابع الرهاوي خميس بن محمد بن خميس بن عويض المريخي. المركز الخامس دسمان لمحمد بن جابر بن سالم بن جابر المري. يا سلام على هذا الأداء، يا سلام على هذا التحدي والتنافس إلى الرمق الأخير، ولكن شاهدنا غيث اللي انتزع السيارة، انتزع الفوز. سلام يا أبو فيصل على هذا الأداء. صالح بن مسلم بن عقيل النابت ينتزع اللاند كروزر البيك اب. سلام وتحية واحترام على هذا الناموس. 5 دقائق 54 ثانية و13 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك غيث صالح بن مسلم بن طالب بن عقيل النابت. تهانينا على هذا الفوز. المركز الثاني وصل هنا اللي هو قناص، توقيته 5 دقائق 56 ثانية 68 جزء من الثانية. تهانينا لراشد بن سالم بن محمد بن علي بن دوحة المري. بينما المركز الثالث وصل عز الجيش، توقيته 5 دقائق 57 ثانية 10 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لجابر بن ناصر بن محمد بن ثاقبة المري. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أجدد لكم التحية مرة أخرى. أرحب بكم أجمل ترحيب بهذه الأمسية التراثية المميزة ضمن فعاليات مهرجان المؤسس. انطلاقة الشوط 17 لفئة الحقائق بكار ينطلق من مسافة 4 كيلومترات. هنالك سيارة رصدت لصاحبة المركز الأول من بين هذه الأعداد التي تشارك باحثة عن الناموس وعن الانتصار. نبدأ بعد المراكز والصدارة مباشرة. أول الأسماء تتواجد بيان لصالح بن حمد بن راشد آل بريس المري، ينطلق ويندفع مع الصدارة. بينما من غيرت واحتلت الصدارة الرهوى لحمد بن محمد الشراب يتواجد في هذا الانطلاق مع الصدارة مباشرة. بينما المركز الثالث يتابع المها لصالح بن دلبج بن صالح بالعرج المري، يتقدم مشاركا في هذا التحدي بتواجد المها على المركز الثالث. ننتقل مباشرة مع صاحبة المركز الرابع نقم لسالم بن ناصر بن سالم آل حفيظ المري، يتواجد مقدما لنا عطاءات نقم التي تتواجد في موقع التحدي والمنافسة. المركز الخامس أتابع المتواجدة للتحدية عبد الله بن علي بن محمد بن قبعان المري، يشارك في هذا التحدي مع الاتحادية التي تشارك وهنا في هذه المنافسة المميزة. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء التي تندفع في موقع الصدارة وتندفع في موقع التحدي والمنافسة في دائرة النداء والإذاعة. هذه النتيجة مشاهدي الكرام، ونعود مع هذا التحدي، نعود مع هذه الشعارات المميزة التي تشارك باحثة عن نقطة في هذا المهرجان والكرنفال المتميز التي نستمتع به وبهذه الرياضة العريقة، رياضة الآباء والأجداد. نتابع التحدي، نتابع التغيرات التي طرت وجرت على الصدارة. الرهوى مع البداية حمد بن محمد الشراب يتواجد، راعي عز منطلق هنا باحثا عن الإنجاز الثاني برصيد هذا الشعار في هذا المساء. نتابع المركز الثاني نغم هنا نغم متواجدة في هذا التحدي بقيادة سالم بن ناصر بن سالم آل حفيظ المري، يشارك في هذا التحدي. بينما المركز الثالث التي تتسلل بدورها إلى المركز الثاني وصل حمدان بن علي بن حلفان المري، يقدم لنا عطاءات الزعفران التي تتسلل من موقع إلى موقع، وصلت مباشرة إلى المركز الثاني وعينها على الصدارة مباشرة. بينما المركز الرابع هنا انطلاقات وتحديات ومشاركة صالح بن دلبج بن صالح بالعرج المري، يشارك مع تحديات المها على المركز الثالث. المركز الرابع القادمة والمتواجدة والمشاركة في هذه المنافسة المميزة. نتابع صاحبة المركز الرابع هنا تتواجد الاتحادية عبد الله بن علي بن محمد بن قبعان المري. بينما المركز الخامس وصل الذات لعلي بن راشد بن سعد آل فهيده المري. هذه نتيجة مشاهدينا مستمعينا الافاضل للخمس المراكز الاولى، للخمس الاسماء المميزة المشاركة في هذا التحدي الباحثة
المنطلقة المتواجدة في موقع التحدي والمنافسة مع هذه الشعارات الكبيرة التي تبحث عن الناموس. ولكن الكيلو متر الأخير والشراب بن حمد ما زال مع الصدارة، ما زال مع الرهوة راهية على المقدمة وعلى الصدارة. ولكن طلابة الناموس قادمة وحاضرة في هذا التحدي. أول القادمين الشنجل يتسلل يتقدم يتواجد في هذا التحدي بتواجد الماردية محمد بن ناصر الشنجل، ولكن أيضا اعتماد وراكان بن حسام بن محمد بن نديله المري يعتمد على اعتماد لكي تنتزع الناموس وتهديه السلامات. ولكن بن حمد ما زال مع الصدارة مع الرهوة اعتماد الشراب وبن ديله في منافسة شيقة من أجل انتصار. السيارة تنتظر والشراب ما زال يريد يضيف الإنجاز الثاني برصيد شعار. بن حمد يتقدم، حمد بن محمد الشراب مع الصدارة واللحظات الأخيرة، ولكن الرهوة ما زالت صامدة. هناك اعتماد تحاول على المركز الثاني بقيادة راكان بن حسام بن محمد بن نديله. هنا الشنجل يتقدم مع المردية محمد بن ناصر الشنجل، ولكن الرهوة الله الرهوة الشنجل قادم، الشنجل مع المردية، ولكن الشراب يحقق هذا الانتصار. تهانينا لحمد بن محمد الشراب على فوز الرهوة وتحقيقها للإنجاز. تهانينا والف مبروك. المركز الثاني الماردية لمحمد بن ناصر بن محمد الشنجل. المركز الثالث اعتماد لراكان بن حسام بن محمد بن راشد النديله المري. المركز الرابع وصلت نوف لمبارك بن محمد بن راشد الجربوع المري. المركز الخامس نويعس لعلي بن محمد بن عبد الله الزعبي. هكذا مشاهدينا الكرام مستمعينا الافاضل تابعتم معنا المنافسة والتحدي في معركة هذا الشوط الطاحنة من أجل الظفر بناموس هذا الشوط. فكانت الرهوة حاضرة منذ البداية في هذا التحدي وحققت هذا الانتصار بتوقيت زمني وغدرة من مسافة 4 كيلومترات 5 دقائق 54 ثانية 8 أجزاء من الثانية. تهاني والناموس لحمد بن محمد الشراب على فوز الرهوة وتحقيقها للإنجاز. تهانينا وألف مبروك. المركز الثاني وصلت الماردية 5 دقائق 54 ثانية 48 جزء من الثانية. تهاني والناموس لمحمد بن ناصر بن محمد الشنجل. المركز الثالث اعتماد 5 دقائق 54 ثانية 98 جزء من الثانية. تهاني والناموس لراكان بن حسام بن محمد بن نديله المري على فوز اعتماد في المركز الثالث. تهاني والناموس لجميع الفائزين. مشاهدينا مستمعينا الافاضل التواصل ما زال مستمر مع اشواط الاصاله والتراث. انطلاقه الشوط 18 لفئه الحقائق القعدان ينطلق من مسافه 4 كيلومترات. هنالك سياره رصدت لصاحب المركز الاول. نتابع هذا التحدي وهذه الشعارات التي تزين ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه ضمن فعاليات مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. نتابع التحدي، نتابع هذه الأسماء والشعارات المميزة التي تشارك في هذا التحدي والمنافسة الجميلة. نتابع الصدارة مباشرة. أول الأسماء يتواجد اللجاج عيسى بن ناصر بن عيسى بن طوار الكواري يشارك مع اللجاج الذي ينفرد وينطلق مع المرتبة الأولى. نتابع المركز الثاني القادم والمتواجد هنا رعد لسالم بن فرج بن مسعود المري يتواجد مع رعد على المركز الثاني. المركز الثالث هنا بحر لجابر بن عبد الهادي بن جابر بن حسين البريدي يشارك في هذا التحدي بتواجد رعد على المركز او هنا انطلاقة بحر على المركز الثالث. المركز الرابع نتابع مزاحم لفهد بن سعيد بن جار الله البريدي المري يشارك مع مزاحم في زحمة هذا الشوط يتواجد في عمق المنافسة. المركز الخامس وصل شعار صوغان شعار الخنجر الفضي في شوط الحقائق الانتاج وصل مع جلمود محمد بن حسام بن محمد الصعاق المري يشارك في هذا التحدي باحثا عن انجاز اخر في هذه الامسيه التراثيه المتميزه التي شاهدنا بها التحدي وشاهدنا بها شعارات الكبار المتواجده من اجل المنافسه. هذه نتيجه للخمس المراكز الاولى للخمس المراكز التي تسيطر على دائره النداء والاذاعه. نتابع الاسماء ونتابع الشعارات المميزه تشارك باحثه عن الناموس وعن الانتصار في هذا المسار المميز
وفي هذا العالم الساحر نتابع التحدي ونتابع هنالك أسماء خلف دائرة النداء تترقب اللحظات الأخيرة لكي تصل إلى موقع التحدي والمنافسة. ولكن نعود والعود أحمد مع الصدارة، ولكن نعود مع الدجاج الذي ما زال يحافظ يسيطر على المركز الأول. عيسى بن ناصر بن عيسى بن دوار الكواري ينطلق مع صدارة. جلمود غادم بكل قوة بقيادة محمد بن حسام بن محمد الصعاق المري يشارك في هذا التحدي الكبير، ينطلق بهذه المنافسة مع هذا الشعار المميز الحاصل على رمز في هذا المساء. نتابع المركز الثالث، أحد الشعارات الكبيرة تتقدم هنا بقيادة صالح بن علي بن سعيد البريس المري. هنا الجذاب الذي بدأ يجد بانذار في هذا التحدي وبهذه المشاركة المميزة. نتابع المركز الرابع، وصل الكايد بطحان بن مسعود بن بطحان الفين المري هنا يشارك مع هذا التحدي. ولكن نتابع المركز الخامس، اسم جديد هنا بدأ يتدخل في دائرة النداء والإذاعة. رعد لسالم بن فرج بن مسعود المري هنا يتواجد يتسلل من موقع إلى موقع، وصل من المركز الخامس إلى المركز الرابع إلى الثالث إلى الثاني إلى الصدارة مباشرة. ها هو رعد ينطلق مع الصدارة يتسلل إلى المقدمة في هذا التحدي الكبير بهذه المعركة الطاحنة من أجل الناموس من أجل الجسار. الله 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 الله، السيارة تنتظر هذه الأسماء وهذه الشعارات الكبيرة. رعد مع البداية، جلمود على المركز الثاني، الجذاب على المركز الثالث مع الكيلو متر الأخير والخطير، الكايد على المركز الرابع، لجاج مع المركز الخامس. ولكن نعود مع رعد الذي يسيطر على زمام الأمور. بطحان بن مسعود بن بطحان المري هناك رعد لسالم بن فرج بن مسعود المري هو من يحتل المقدمة والصدارة، ينفرد في مقدمة هذا الشوط. ولكن الجذاب غادم صالح بن علي بن سعيد البريس المري بالراية يرفع راية التحدي بهذه المعركة الطاحنة. الجذاب ورعد اللحظات الأخيرة. يلا يا صالح، يلا يا صالح، يلا. الجماهير تراقب تشاهد هذه المنافسة المميزة مع الجذاب الذي تسلل وانطلق مباشرة في موقع الصدارة، في موقع التحدي، في موقع الإبداع والإمتاع مع الجذاب الذي بدأ يجذب الأنظار ويحقق ناموس هذا الشوط إذا استمر على هذا العرض المتميز والأداء الجميل. رعد على المركز الثاني، ما زال يحاول بقيادة سالم بن فرج بن مسعود المري. ولكن نهني صالح بن علي بالراية المري ويهنيه بالخزينة على هذا الفوز والانتصار. سلام بالراية، سلام وتحية واحترام لصالح بن علي بن سعيد البريس المري على فوز الجذاب وتحقيقه للإنجاز. تهانينا والف مبروك على فوز الجذاب لصالح بن علي بن سعيد البريس المري. المركز الثاني رعد لسالم بن فرج بن مسعود المري. المركز الثالث جلمود علي بن محمد بن علي آل فهيد المري. المركز الرابع وصل مكرم لعبد المحسن بن محمد بن عبدان المري. المركز الخامس عالي لحمد بن علي بن حمد بن ملهية هو من حصل على المركز الخامس. هكذا مشاهدينا الكرام مستمعينا الأفاضل تابعتم معنا المنافسة، فكان الجذاب حاضرا مع هذه المنافسة المميزة. نهني صالح بن علي بن راية المري على فوز الجذاب وحصوله على سيارة هذا الشوط، مقدما هذا العرض المتميز والأداء الجميل الذي جاء به منتزعا ناموس هذا الشوط. 5 دقائق 52 ثانية 23 جزء من الثانية. تهاوي الناموس لصالح بن علي بن راية المري على فوز الجذاب. المركز الثاني رعد 5 دقائق 54 ثانية 5 أجزاء من الثانية. تهاوي الناموس لسالم بن فرج بن مسعود المري. المركز الثالث جاء مكرم. المركز الثالث جاء جلمود 5 دقائق 54 ثانية 81 جزء من الثانية. تهاني الناموس لعلي بن محمد بن علي فهيد المري على فوز جلمود في المركز الثالث. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل، لازلنا مستمرين ومتابعين مع حضراتكم هذه الأشواط
المسائية في تحديات ومنافسات مهرجان المؤسس من هنا من أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية لسباقات الهجن. نصل بحضراتكم إلى انطلاقة شوطنا 19 من أشواط الخير والبركة التي نتابعها من خلال هذا الاندفاع الكبير مع سن الحقائق ومع هذا النقل الحي والمباشر من قناة الريان الفضائية. نتابع هذه اللقطة الجميلة مع مقدمة الشوط مع هذه العدسات التي أيضا ترصد تحركات هذه الأصايل المنطلقة هنا بين جنبات ميدان التحدي، وبمتابعة مخرجنا المتميز بخزين الذي يرصد لكم هذه الاندفاعات المميزة مع تحديات هذه الرياضة العربية الأصيلة. يسير هذا الشوط يحمل جديد المنافسة، بينما عن الجائزة هي شيفروليه تاهو ستيشن مقدمة لصاحب المركز الأول. تمنياتنا بالتوفيق لكافة الأخوان المشاركين في هذا الشوط الذي يخص الإبكار مع سن الحقائق. نبدأ مباشرة مع المقدمة ومع الصدارة لنتابع المركز الأول والصدارة. هذه بلشة في مقدمة الشوط، العايدة ملكية تالي عوضة بن عبد الله بن حمد القبعان المري الذي يقدم لنا بلشة في مقدمة هذا الشوط. منطلقة في أول ندى وهو الإذاعة على مسار وتحديات شوطنا 19، بينما النقلة مع ثاني المراكز لنتابع التواجد من سحابة على مستوى المركز الثاني لعبد الله بن علي بن سويدان الغيثاني من يتواجد على مستوى المركز الثاني من خلال اندفاع سحابة. ننتقل مباشرة إلى المركز الثالث لنتابع مع حضراتكم في هذه اللحظات وصول وتقدم من سيوف لخليفة بن سعيد بن علي آل بريد المري الذي يتقدم على مستوى المركز الثالث. وفي رابع المراكز تابع الاسم الواصل في هذه اللحظات، وصلت حلوة في هذا الأداء الجميل وفي هذا الاندفاع المتميز. عبد العزيز بن جاسم بن ربيع الكواري يتقدم مع حلوة على المركز الرابع. أما خامس المراكز تابع التقدم من الشاهينية سعيد بن محمد بن مبارك البريص المري منطلقا على مستوى المركز الخامس مقدما لنا تحديات الشاهينية. هذه نتيجتنا للخمس المراكز المنطلقة في أول ندى على مسار الشوط. لكن شوف الأعداد القادمة، تابع الشعارات الواصلة والمشاركة في هذه الأمسية الجميلة من أماسي ميدان التحدي ميدان الشحانية في انطلاق ولا أروع في عالم الأصايل مع مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. ما شاء الله تبارك الرحمن، السيارة بالانتظار الشيفروليه تاهو ستيشن حاضرة في هذا الشوط لصاحب الحظ الذهبي. شوف الهجوم، المعركة طاحنة في هذا الشوط والسرعة سيدة الموقف من الرابح والمنتصر في هذا الانطلاق المساء الجميل. لكن شوف الأعداد القادمة، شوف التحديات الواصلة، ارصد الاسم الواصل في أول إذاعة وتابع القادمة في هذه اللحظات. راهية تصل مشاهدينا الأعزاء بشعار راشد بن عبد الله بن مسفر المخضوبية المري قادم في هذه اللحظات مع راهية اللي غيرت مباشرة اقتحمت الصدارة. النقلة مع ثاني المراكز وتابع التواجد من الذيبة في المركز الثاني. محمد بن علي بن جار الله آل بريد يتقدم على المركز الثاني، ولكن حضرت في هذه اللحظات بتحديات الكبار. هذه الشاهينية غيرت مباشرة إلى مقدمة الشوط، أشعلت نار المنافسة في أجواء الكيلومتر الأخير. سعيد بن محمد بن مبارك آل بريص المري غير مع الشاهينية إلى مقدمة الشوط. الذيبة في المركز الثاني، محمد بن علي بن جار الله آل بريد المري شعار الكواري على ثالث المراكز يتواجد في هذا التحدي الجميل وفي هذا الاندفاع الكبير. المركز الرابع ارصد الاسم الواصل، وصلت مشرفة لسالم بن راشد بن زيد آل بحيح المري في أول إذاعة تتقدم على المركز الرابع. وخامس المراكز وتابع راهية في المركز الخامس، لكن عودة مع الشاهينية والسلالة الشاهينية في مقدمة الشوط. لكن الله، الذيبة مع اللحظات الأخيرة، ولكن بالربيع يغير، ينتصر، يندفع مع تحديات حلوة مع هذا الأداء الجميل. حلوة يا حلوة يا حلوة، حلوة يا حلوة في هذا المساء في هذا التحدي مع السيارة، حلوة مع الناموس، حلوة مع الكواري
في التحدي المميز. مع اللحظات الأخيرة نتابع حلوة مشاهدينا الأعزاء. عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري يخطف الناموس والانتصار مع تقدم حلوة مع اللحظات الأخيرة. سلام حلوة، سلام بن ربيعة، سلام. لحظة الوصول إلى خط النهاية، معلن الفوز والانتصار. الشاهينية من وصل ثانيا سعيد بن مبارك آل بريص المري، وفي ثالث المراكز من وصلت الذيبة لمحمد بن علي بن جار الله آل بريد المري. المركز الرابع كان من نصيب مشرفة لسالم بن راشد بن زيد آل بحيح المري. المركز الخامس وصلت طرق لسالم بن فرج بن مسعود المري. هذه نتيجتنا مشاهدينا الاعزاء، ولكن بن ربيعه مع حلوه خطف الناموس والانتصار في تحديات مميزه وجميله. يخطف الناموس والسياره الشيفرليه ايضا ستيشن المقدمه في هذا الشوط. لحظه الاعاده لنتابع التوقيت الزمني مع حلوه في هذا الاداء المساء الجميل. 5 دقائق 58 ثانيه 93 جزءا من الثاني. تهانينا لعبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري على فوز حلوة بالمركز الأول. ثاني المراكز وصلت الشاهينية توقيتها 6 دقائق بدون ثواني 13 جزء من الثانية. تهانينا لسعيد بن محمد بن مبارك آل بريص المري على انتزاع الشاهينية المركز الثاني. أما ثالث المراكز فوصلت الذيبة توقيتها 6 دقائق بدون ثواني 53 جزء من الثانية. تهانينا لمحمد بن علي بن جار الله آل بريد المري على فوز الذيبة بالمركز الثالث. انتهت مشاهدينا الأعزاء قصة شوطنا الماضي وهو الشوط التاسع عشر، بينما يسير على بركة الله وتوفيق الشوط 20 من مجموع أشواطنا في هذا المساء الجميل. بحفظ الله ورعايته يعلن هذا الشوط وينطلق مع تحديات الإبكار مع سن الحقائق، وهنا ال4 كيلومترات مشاهدينا الأعزاء الحاضرة في تحديات هذه الأشواط المسائية مع انطلاقة أغلى المهرجانات الخليجية، مهرجان المؤسس طيب الله ثرى. نتابع ونصف لحضراتكم مشاهدينا الأعزاء عبر قناة الريان هذه المنافسات والتحديات الكبيرة مع شعارات أبناء القبائل. نتابع مع حضراتكم هذا الشوط ونتابع المقدمة مباشرة مع المركز الأول حشارة في مقدمة الشوط. حمد بن محمد بن طالب الصعاق الذي بدأ يقدم شعاره مشاهدينا الأعزاء في أول إذاعة مع تحديات حشارة في مقدمة المسار النقلة مع المركز الثاني. أتابع التقدم في هذه اللحظات. نعم يا أبو سعيد، هذا الشعار الصوغان الذي خطف الخنجر في هذا المساء مع شعار الصعاق، بينما ننتقل مباشرة إلى ثاني المراكز لنجد مثل على ثاني المراكز حمد بن محمد بن عبد الهادي الهيضة يتقدم في هذه اللحظات، ولكن ينخطف ثاني المراكز مع تقدم واندفاعة روعة تصل مشاهدينا الأعزاء. انتقلت مباشرة إلى ثاني المراكز عبد الله بن جار الله بن علي النابت المري يغير إلى ثاني المراكز، بينما من تراجعت على المركز الثالث وتحديات مثل في المركز الثالث حمد بن محمد بن عبد الهادي. النقل إلى رابع المراكز. في المركز الرابع وتابع هيهات تتقدم في هذه اللحظات. محمد بن عبد الله الزعبي يتواجد في هذه اللحظات مع تقدم هيهات. النقلة مع خامس المراكز. وصلت في هذه اللحظات العنود تتقدم لسالم بن محمد بن حران الفهيدة قادم في هذه اللحظات بتقدم واندفاعة العنود. هذه الخمسة المراكز المتقدمة في هذا الشوط في هذا التحدي الجميل. الجائزة تويوتا لاند كروزر بيك اب لصاحب الحظ الذهبي. تويوتا لاند كروزر بيك اب تنتظر الفايز ايضا بالاضافه الى ماده الزعفران الجميله. هكذا مشاهدينا الاعزاء يسير هذا الشوط ولا زالت الامور مع شعار الصعاق بتحديات حشاره في مقدمه الشوط المنطلقه بتحدياتها الواضحه والمندفعه. هذا الاندفاع الكبير حمد بن محمد بن طالب الصعاق الذي يقدم تحديات البداية، يقدم لنا حشارة في مقدمة الشوط، بينما الملاحقة تأتي من تحديات واندفاعات روعة. في المركز الثاني ما شاء الله عبد الله بن جار الله بن علي النابت المري الذي بدأ يقدم شعاره وبدأ يضايق تحديات المقدمة مع تقدم روعة في المركز الثاني. ننتقل إلى ثالث المراكز.
المركز الثالث. وتابع التواجد والانطلاق والتحدي من الظبي فيصل بن طالب بن حمد الفهيدة المري قادم على المركز الثالث، ولكن اللي غيرت العنود لسالم بن محمد بن حران الفهيدي قادم في تحدياته مع انطلاقة العنود. المركز الخامس، خامس المراكز، أرصد الوصول من مدلهم قادمة لمتعب بن عبد الله بن راشد الفيدان يتقدم على المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا متابعينا الكرام، ولكن موقعنا في أجواء الكيلومتر الأخير. الله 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 الله، يعني الانطلاق إلى الناموس، إلى السيارة، إلى الزعفران. الصعاق يسيطر مع حشارة، لا زالت نجمة حتى هذه اللحظات، أبت أن تستسلم إلا أنها بطلة حتى اللحظات منذ أول إذاعة وهي في مقدمة الشوط. يطمع بنقطة ثالثة في هذا المساء، هذا الشعار الذي خطف رمز بالإضافة إلى سيارة، ويبغي السيارة الأخرى مع تقدم حشارة على المركز الأول. حمد بن محمد بن طالب الصعاق يتقدم مع المركز الأول، مع الصدارة، مع التحدي الجميل. المركز الثاني، التحديات والانطلاق من روعة في المركز الثاني. وصل اسم جديد، تتقدم متعب محمد بن ناصر بن فهيدان يتقدم على المركز الثالث. ورابع المراكز التواجد من العنود، المركز الخامس. شوفوا الاسم القادم، وصلت مزون راشد بن علي بن راشد بن كخان النابت، ولكن غادرتهم روعة، روعة وحشارة، حشارة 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 أعلنت الانطلاق، صنعت الفارق الذي يؤهلها إلى أن تكون نجمة لهذا الشوط. مشكور يا صعاق يلي تقدم لنا حشارة، تقدم هذا الإبداع المسائي. سلام حشارة، سلام حشارة، سلام شعار صوغان الذي يخطف هذا الناموس والانتصار. هذه حشارة تعيد الإنجاز تلو الإنجاز. تهانينا لحمد بن محمد بن طالب الصعاق على هذا الفوز والانتصار والتحدي الكبير. المركز الثاني من وصلت مشاهدينا الأعزاء مزون لراشد بن علي بن راشد بن كخال النابت اللي قدمت أيضا عرض كبير وتابعناها مع اللحظات الأخيرة. المركز الثالث، المركز الثالث كان الوصول من مكارم لعبد الله بن محسن بن علي بن طيثاب المديلة. المركز الرابع، رابع المراكز وصلت فرض لناصر بن مسلم بن سالم النابت المري. المركز الخامس، المركز الخامس كان من نصيب العنود لسالم بن محمد بن حران الفهيدي. هذه نتيجتنا ولحظات الإعادة مع ملخص شوطنا الماضي واللقطات البطيئة. يا سلام يا الصعاق على هذا الإبداع المميز المساء الجميل. هذه حشارة بعد أن أعلنت فوزها وانتصارها وحضورها الكبير في منافسات هذا الشوط، قاطع ال4 كيلومتر في 5 دقائق 55 ثانية 36 جزء من الثاني. تهانينا لحمد بن محمد بن طالب الصعاق على فوز حشارة بالمركز الأول وانتزاعها لاند كروزر بيكاب في هذا الشوط، بينما مزون من وصلت ثانيا وقدمت أيضا عرض كبير في 5 دقائق 58 ثانية 88 جزء من الثانية. تهانينا لراشد بن علي بن راشد بن كخان النابت على فوز مزون بالمركز الثاني. أما ثالث المراكز، المركز الثالث كان من نصيب مشاهدي الأعزاء مكارم، توقيتها 5 دقائق 59 ثانية بدون أجزاء من الثواني. تهانينا والناموس لعبد الله بن محسن بن علي بن طيثاب آل نديلة. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الكرام، ينطلق شوطنا 21 الخاص بالحقائق الابكار. يسير هذا الشوط مشاهدينا متابعينا الكرام، يحمل لنا في طيات هذه الشعارات والاسماء الكبيره الحاضره في هذا الانطلاق المميز والجميل. نذكر بجائزه هذا الشوط، عباره عن جائزه عينيه سياره شيفروليه تاهو ستيشن قدمت للفايز بالمركز الاول. نسير مع هذا الشوط الذي يحمل لنا هذه الاسماء المميزه والشعارات الرائعه مباشره مع البدايه مع المركز الاول وصداره هذا الشوط. هناك البدايه والمركز الاول من الجانب الاخر. من تتقدم في هذا المسار شواهين، من تتقدم في هذا الانطلاق المميز محمد بن علي بن محمد الفهيدة المري، من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة من خلال تواجد شواهين مع المركز الأول، بينما أتابع المركز الثاني بطرة عبد الله بن مسفر بن علي بن سفران المري، من يقدم لنا بطرة بتحدياته الجميلة مع المركز الثاني.
المركز الثالث وصول وتقدم من منقية حمد بن حزام بن راشد بن عبد الله الزعبي، بينما المركز الرابع وصول وتقدم في هذه اللحظات هنا تصل ابتهاج سعد بن محمد بن سعيد آل بريس المري. وخامس المراكز يا مخرجنا بن خزينة هنا أتابع بواسل عبد الله بن راشد بن زيد آل بحيح المري، من يقدم لنا بواسل بتحدياته الجميلة والرائعة مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط، ولكن البداية والمركز الأول شواهين من تتقدم في هذا المسار محمد بن علي بن حمد آل فهيدة المري، من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة من خلال هذا التواجد الجميل والرائع مع شواهين مع المركز الأول، بينما أتابع المركز الثاني تتقدم مع المركز الثاني في هذا المسار المميز والجميل في هذا الانطلاق الرائع والجميل. وصول من ابتهاج من تصل مع المركز الثاني في هذا الانطلاق المميز والجميل سعد بن محمد بن سعيد آل بريس المري، والمركز الثالث وصول وتقدم في هذا الانطلاق المميز والجميل اللي واصله في هذا المسار بواسل عبد الله بن راشد بن زيد آل بحيح المري، ولكن دخول من قبل اللي واصله في هذا الانطلاق كيف راشد بن حمد بن راشد المري يصل بتحدياته الجميلة والرائعة، وأيضا وصول وتقدم من ميمنة الميدان اللي واصله هناك منقية حمد بن حزام بن راشد بن عبد الله الزعبي، ولكن العودة مع البداية، العودة مع المركز الأول شواهين مع البداية، شواهين مع المركز الأول محمد بن علي بن حمد آل فهيدة المري مع الصدارة مع المركز الأول، يبحث عن الناموس، يبحث عن السيارة في هذا الانطلاق المميز. ركز مع البداية مع صدارة هذا الشوط، وتابع المركز الثاني ابتهاج تتقدم مع ثاني التحديات بشعار سعد بن محمد بن سعيد آل بريس المري، والمركز الثالث وصول وتقدم في هذه اللحظات من كيف راشد بن حمد بن راشد المري، ووصول من شعار الكاموخة يصل مقدما لنا مثايل سعيد بن محمد بن مبارك آل بريس المري، يصل بتحدياته الجميلة، وايضا وصول من بواسل عبد الله بن راشد بن زيد آل بحيح المري، وايضا شعار جديد ينضم الى دائرة النداء والاذاعة. تابع هذا الوصول المميز، وصلت مشغلة سالم بن اخجين بن سالم بن عايض العذبة يصل في هذه اللحظات، وايضا وصول وتقدم من قبل اللي واصله هنا معزة حمد بن سعيد بن علي البريدي المري، ولكن العودة مع البداية، العودة مع المركز الأول شواهين مع الصدارة محمد بن علي بن حمد آل فهيدة المري. روح مع البداية، الجماعة قادمين واصلين مع المركز الثاني، هجوم على المركز الأول، وصل البريدي بتحدياته الجميلة من خلال تواجد معزة حمد بن سعيد بن علي البريدي المري، وايضا وصول وتقدم من مشغلة سالم بن اخجين بن سالم بن عايض العذبة، وايضا وصول وتقدم في هذه اللحظات من شعار مشاهدينا الكرام اللي واصل في هذا الانطلاق، ولكن العودة مع شواهين مع البداية، السيارة الزعفران مع شواهين محمد بن علي بن حمد آل فهيدة المري، ولكن البريدي قادم مع ثاني التحديات معزة حمد بن سعيد بن علي البريدي. المعركة طاحنة، الله يا سلام، شواهين معزة تغير من الجانب الآخر في هذا المسار. حمد بن سعيد بن علي البريدي يخطف الأضواء، يخطف السيارة، يخطف الزعفران. سلام معزة، سلام معزة، سلام لبريدي، سلام مشكور على هذا الأداء المميز والجميل. حمد بن سعيد بن علي البريدي المري، تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصلت شواهين محمد بن علي بن حمد آل فهيدة المري، والمركز الثالث وصلت مشغلة سالم بن اخجين بن سالم بن عايض العذبة، والمركز الرابع وصلت الصعبة بشعار سعيد بن بطيء الزعبي، والمركز الخامس وصلت منقية حمد بن حزام بن راشد بن عبد الله الزعبي. هكذا مشاهدينا الكرام متابعين الافاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن حضرت معزة بحضور الكبار لتخطف الاضواء في هذا الشوط، مختطفة ايضا السيارة في هذا الشوط وهذا الانطلاق المميز. 5 دقائق 59 ثانية 36 جزء من الثانية، توقيت معزة تهانينا والناموس الحمد بن سعيد بن علي البريدي المري، بينما المركز الثاني وصلت شواهين وتوقيتها الزمني 5 دقائق و28 جزء من الثانية، تهانينا والناموس محمد بن علي بن حمد آل فهيدة المري، والمركز الثالث
المركز الثالث مشاهدينا الكرام وصلت مشغله وتوقيتها زمن 6 دقائق و52 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس سالم بن خجيم بن سالم بن عايض العذبه. اذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل شوط ينقضي وشوط ينطلق في هذا الامسيه التراثيه الجميله من امسيات ميدان التحدي ميدان الشحانيه لسباقات الهجر العربيه الاصيله الذي يحتضن هذا المهرجان السنوي الكبير مهرجان المؤسس طيب الله ذراه واسكنه فسيح جناته يا رب العالمين. هذا المهرجان الذي تتوافد اليه الهجن من شتى دول مجلس التعاون الخليجي للمشاركه هنا في ارضيه ميدان التحدي لسباقات الهجن العربيه الاصيله. ينطلق شوط الختام ختام هذه الامسيه التراثيه الجميله، وايضا هذا الشوط الذي يحمل لنا الحقائق الابكار والاربعه كيلومترات. وجائزه هذا الشوط تويوتا لاند كلوزر بكب رصدت للفايز بالمركز الاول. نسير مباشره مع المركز الاول وصداره هذا الشوط مع اللي تفتتح النداء سيره لراشد بن محمد بن سعيد الجربوعي المري من يقدم لنا شعاره وتحدياته الجميله والرائعه مع المركز الاول. بينما يتابع المركز الثاني وصول من عرايف بخيت بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول وتقدم من اعمار محمد بن علي بن حمد ال فهيده المري الذي يقدم لنا هذا الاسم التاريخي اعمار مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وتقدم في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام من قبل بن صوغان لمحمد بن راشد بن سعيد بن شفيع ال فهيده المري. والمركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل مشاهدينا الكرام في هذا المسار وصلت ضبع عبد المحسن بن محمد بن حزام بن نديله المري. مشكور يا مخرجنا بن خزينه الذي يرصد ايضا تحركات الاصايل في هذا المسار المميز والجميل. ولكن العوده مع البدايه، العوده مع سيره مع المركز الاول راشد بن محمد بن سعيد الجربوعي المري من يقدم لنا تحدياته الجميله والرائعه في هذا المسار المميز والجميل. بينما يتابع الشنجل حاضر بتحدياته ايضا مع المركز الثاني من خلال تواجد عرايف بخيت بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. والمركز الثالث وصول وتقدم من قبل بن صوغان محمد بن راشد بن سعيد بن شفيع ال فهيده المري. ولكن ميمنه الميدان شعار بالرايه يبدو لي من واقع الشعار اللي يتقدم في هذا المسار من ميمنه الميدان شواهين صالح بن علي بن سعيد ال بريص المري. وايضا وصول وتقدم في هذا الانطلاق المميز من يصل في هذا الانطلاق مشاهدينا الكرام. وصلت هنا عزوه محمد بن جار الله بن سعيد بن ذروه البريدي يصل ايضا بذروه بتحدياته الجميله والرائعه من خلال هذا التواجد الجميل. ولكن البدايه والمركز الاول هناك مع سيره اللي سيرتها ايضا مشاهدينا الكرام سيرتها متميزه في هذا الانطلاق الرائع والجميل. تبحث عن السياره اللاند كلوزر بكب هناك مع البدايه بشعار راشد بن محمد بن سعيد الجربوعي المري من يقدم لنا تحدياته الجميله والرائعه. بينما يتابع المركز الثاني وصول من عرايف بخيت بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. والمركز الثالث وصول من شعار بن ذروه يقدم لنا تحديات الرائعه والجميله من خلال تواجد شعاره مع المركز الثالث في هذه اللحظات مع عزوه محمد بن جار الله بن سعيد بن ذروه البريدي. ولكن ارصد الوصول ووصلت في هذا المسار اعمار محمد بن علي بن حمد ال فهيده المري. وايضا وصول وتقدم الله يا سلام شعار بن هامله وشعار البريدي وشعار الزعبي وشعارات قوية حاضرة في هذا المسار وشعار بن مهيرة وبقية الشعارات الحاضرة في هذا الانطلاق. ولكن البداية الجربوعي يقدم لنا تحدياته مع سيرة راشد بن محمد بن سعيد الجربوعي المري مع الصدارة. الله يا سيرة مع المركز الأول، سيرة في هذا المسار المميز، سيرة في هذا الانطلاق الرائع. بوابة الكيلومتر الأخير الجربوعي روح مع البداية، روح مع المركز الأول. شوط الختام مع سيرة مع المركز الأول. عصاها في الابطان عرض مميز، عرض رائع مع سيرة الجربوعي يقدم لنا سيرة اللي سيرتها متميزة، سيرتها رائعة في هذا المسار. ولكن بن مهيرة قادم مع المركز الثاني، وايضا قدومه وصول من قبل العبارة حمد بن فهيد بن صالح آل فهيدة. ولكن الجربوعي والعصا في الابطان. الله عليك الجربوعي، روح مع البداية. الله يا سلام، سيرة تسير للناموس، تسير للسيارة اللاند كلوز البيكب والزعفران. طار الجربوعي، طار مع السيارة، طار مع الناموس والانتصار. ما شاء الله على هذا العرض
المميز والجميل مع شوط الختام. سيره يا سيره، سيره التي سارت إلى الناموس، إلى بر الأمان في هذا الانطلاق مع شوط الختام. شوط الختام معك يا الجربوعي، معك يا الجربوعي، مع هذا العرض المميز، مع سيره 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 تسير إلى الناموس والانتصار. سلام وتحية واحترام لهذا الشعار، وسلامي عليك الجربوعي على هذا الأداء المميز. راشد بن محمد بن سعيد الجربوعي المري، سلمت يمينك على هذا الأداء المميز والجميل، وهنيا لك الناموس والانتصار. المركز الثاني وصلت مشاهدينا الكرام مع ثاني التحديات، وصل شعار بن مهيرة مع انطلاقة شواهين جابر بن سالم بن سعيد الجربوعي المري. والمركز الثالث وصلت الظبي لجار الله بن جابر بن محمد بن حسين البريدي. والمركز الرابع، المركز الرابع وصلت غزيرة بشعار محسن بن راشد بن محسن بن ديلو. والمركز الخامس وصلت الغام بشعار حمد بن محمد بن علي بن محمد آل جرحب. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا سيرة التي حضرت منذ بداية انطلاق هذا الشوط، وكانت حاضرة مع الموعد لتهدي الجربوعي هذا الفوز وهذا الانتصار. 5 دقائق 54 ثانية 58 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك سيرة راشد بن محمد بن سعيد الجربوعي المري. بينما المركز الثاني حضر شعار بن مهيرة، وقدم لنا تحديات أيضا شواهين وتوقيتها الزمن 6 دقائق بدون ثواني 8 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس أيضا لجابر بن سالم بن سعيد الجربوعي المري. بينما المركز الثالث حضرت الظبي بشعار جار الله بن جابر بن حمد بن حسين البريدي، وتوقيتها زمن 6 دقائق وثانية 81 جزء من الثانية. تهانينا والناموس الجار الله بن جابر بن حمد بن حسين البريدي. إذا مشاهدينا الكرام وصلنا للختام، والكلمة تنتقل إلى الزميل سالم بن ثامر القحطاني وضيوفه الكرام.